خلال محاكمته طلب من القاضي يضيف ل 11 قضية على ملفه الإجرامي اللي بيه 49 ضحية، على مود يكون العدد النهائي لمجموع ضحاياه هو 60 ضحية. هذا المجرم وخلال محاكمته وضعوه في قفص زجاجي من شدة خطورته. قصة اليوم أحكي لكم بيها عن مجرم يعتبر من أخطر المجرمين بتاريخ روسيا. هذا المجرم من شدة خطورته رفضوا كل المساجين والقتلة انه يشاركوه بزنزانة واحدة خوفا من الغدر. تخيل يعني قاتل يخافون القتلة البقية انه يشاركوه بزنزانة واحدة. هذا المجرم ما كان مجرم عادي، بل دوخ كل الشرطة وراه، وظلوا لفترة طويلة يدورون عليه الا وجدوه والقوا القبض عليه. منو سفاح الشطرنج وشنو قصته مع ضحاياه؟ هذا اللي راح نعرفه بقصة اليوم. السلام عليكم، شلونكم؟ مشتاقين؟ ادري هاي القصه راح تكون شويه طويله، اتحملوني، ما قدرت احذف جزء واخلي جزء بهاي القصه، فاللي اتمناه منكم ان تبقون وياي من بدايه القصه للنهايه، وانا متاكد هاي القصه راح تعجبكم. يلا بينا خلينا نبدي. اول شيء خلي احكي لكم عن بدايه حياه هذا المجرم. اسمه الاسكندر بيتشوشكين، ولد في 9 من ابريل من عام 1974. عاش في منزل مكون من الاب والام واخت متزوجه مع زوجها وطفلها في نفس البيت، وبيتهم كان صغير مقارنه بحجم العائله اللي تعيش به، فهو يتكون من غرفتين فقط، وكان بيتهم يبعد 6 امتار فقط عن منتزه شهير اسمه بيتزا بارك. مو بيتزا، شبيك جوعان؟ اسمه بيتزا بارك. متفقين؟ متفقين. هذا المنتزه يعتبر من أكبر وأشهر المنتزهات بذيك المنطقة، وكان متروس بالأشجار والخضر، يعني أشجار كثيفة، والمشهور أكثر أن كل كبار السن كانوا يروحون ويقضون وقت فراغهم هناك. يعني الناس اللي أعمارهم 40 50 60 يروحون لهذا المكان ويقضون وقت فراغهم مع أصدقائهم. لكن أهم فقرة يسووها هو لعب الشطرنج هناك. تعرفون لعبة الشطرنج اللي بيها ملك وحصان وحمار؟ حمار؟ لا، حمار ما بيها، آسف، بيها حصان وملك وملكة. خطية، خاف يزعلن علينا البنات. المهم خلونا نرجع إلى صديقنا الإسكندر اللي أبوه هجر عائلته قبل لا يصير عمره سنة واحدة، ومع ذلك كانت عائلته عائلة نظيفة وما عندهم أي مشاكل، يعني ما عانى أثناء طفولته من أي مشاكل صعبة. المحيطين والمقربين منه قالوا إنه هو أثناء ما كان صغير كان ذكي بالنسبة لعمره ومختلف عن بقية الأطفال، طفل اجتماعي ويعرف يسولف ويحب المرح ويلعب مع الحيوانات. لكن هي لحظة واحدة غيرت كل مجرى حياته وقلبتها رأسا على عقب. يا ترى شنو هاي اللحظة وشنو هذا الموقف؟ في سن ال5 من عمره وفي أحد الأيام الإسكندر كان يلعب بأحد المراجيح، وهو يلعب سقط على الأرض وانصاب إصابة بالغة براسه، ونقلوه عائلته إلى المستشفى. وبعد ما نقلوه أكدوا الأطباء إنه هاي الإصابة راح تأثر على مخه، لأن الفص الأمامي للدماغ تعرض للضرر، وهاي الحادثة كان إلها دور رئيسي كبير بتغيير حياة ألكسندر. فمن بعد هاي الحادثة صار طفل عدواني وتغير سلوكه اللطيف إلى سلوك شرير، ولما دخل للمدرسة كان وضعه مختلف عن بقية الأطفال، لأن تعرض للكثير من الضرب والتعنيف من قبل زملائه، وكانوا يلقبوه بالطفل المتخلف. هاي الفترة اللي مرت على ألكسندر أثرت على شخصيته بشكل كبير. فوق ما هو اكتسب صفات عدوانية من أثر سقوطه، النوب اجت المدرسة ومشاكل المدرسة ومشاكل أصدقائه بالتنمر عليه. ألكسندر بدأت تلاحظ أنه ابنها ما مرتاح بالمدرسة ومو قادر يتأقلم ويتعايش مع باقي الطلاب، فمباشرة قررت تنقله من مدرسته إلى مدرسة ثانية، مدرسة متخصصة مع الأطفال اللي يعانون صعوبة بالتعلم. ومرت الأيام على ألكسندر ودخل في مرحلة المراهقة، وهنا جدا بدأ يلاحظ عليه أنه عنده أمور مميزة، بدأ يشوفه صح أنه هو شاب عدواني لكن بنفس الوقت ذكي وعنده مواهب عديدة. والمدرسة اللي بيها ألكسندر ما كانت تساعده بإظهار مميزاته ومهاراته، لأنها مدرسة كانت خاصة بذوي الإعاقات وصعوبات التعلم، فقط هي تحاول تخليه مثل بقية أقران الأطفال. ولهذا أخذ جده على عاتقه مهمة تطوير حفيده، وقرر أنه يخليه يفكر بطرق مختلفة ويعلمه أشياء جديدة. فالجد هنا أخذ ألكسندر وخلاه يعيش وياه، وصاروا يوميا يسوون نشاطات مختلفة، ومن أهم هاي النشاطات كانت هو لعب الشطرنج، لأن جد ألكسندر كان لاعب ماهر جدا بلعبة الشطرنج، كان يحب يلعب لعبة الشطرنج منتزه بيتزا اللي قلت لكم عليه. هذا المكان اللي يجتمعون به كبار السن على مود يمارسون هاي اللعبة، وكانت أصلا الداخل ذيك المنطقة مكان مخصص وطاولات لعبة الشطرنج، وأغلب اللاعبين الموجودين هناك كانوا لاعبين أذكياء وشطار، يعني لاعبين محترفين بهاي اللعبة. وجد ألكسندر خلاه يحتك مع هذول اللاعبين ويلعب وياهم، وهذا الشيء طور من مهاراته بالشطرنج، وكذلك طور من مهاراته العقلية. ألكسندر طبعا
بدأ يكتشف نفسه بهاي اللعبة. كان يحس انه هاي رقعة الشطرنج هي المكان الوحيد اللي تلبى طلباته وتغذي عدوانيته، خصوصا لما ينتصر على خصومه ويسيطر عليهم. وتمر الايام على الكسندر ويتوفى جده مع الاسف. وبهذا الوقت هو كانت فترة المراهقة، يعني تقريبا عمره 16 الى 17 سنة، وهنا تأثر كلش كبير بوفاة جده وانهار تماما. فهو الوحيد اللي احبه بدون شروط او قيود. شايفين نفسكم من يموت عندكم شخص تحبه او عزيز عليك ومتعلق به، فما تتخيل انه هو اختفى للابد. يعني الامر راح يكون شويه صعب. وعلى مود يخفف من الم فقدان جده اللي كان الشخص الوحيد اللي يهتم به، وعلى مود يسيطر على عدوانيته، قرر انه يشرب شراب الفودكا. وشراب الفودكا هو شراب مسكر، وكان يشوف انه شراب الفودكا هو الشراب الوحيد اللي كان يسيطر على عدوانيته به ويقلل من عصبيته. ومع مرور الوقت وشرب الكسندر للفودكا بكميات كبيره، رجعت العدوانيه إلى من جديد، وصار هذا الشراب ما يفي بالغرض. الكسندر من بعد وفاة جده شاف انه ما عنده شيء خسره، وبدا من هاي اللحظه يطلع ميول العدوانيه، وتحديدا كان يطلعها على الاطفال، واستغل نهايه مراهقته يعذب الاطفال. على سبيل المثال كان يروح للمنتزه ويشوف الاطفال هناك ويتلاعب بمشاعرهم ويقول لهم راح اجيكم اقتلكم بالليل، وكان يسوي نفسه يلعب وياهم ويرميهم من اماكن مرتفعه على الارض بحيث انهم يتعورون وينصابون اصابات بليغه. لكن بهاي اللحظه ما كان ينوي قتلهم، والسبب اللي كان يخليه يسوي هاي الاشياء هو احساسه بالقوه والنشوه، لدرجه انه وصل مرحله يصور الاطفال اثناء تعذيبهم ورميهم على الارض، على مود لما يرجع للبيت يشوف هاي الفيديوهات ويرتاح نفسيا. ولما صار عمره 18 سنه صارت هاي الشغلات الصبيانيه ما تلبي رغباته. الكسندر ما كان يكتفي بتعذيب الاطفال، بل كان يريد اشياء اكبر من هذا الشيء. في عام 1992 قبضوا على السفاح الأكثر شهرة في تاريخ روسيا، واللي كان عدد ضحاياه هو 54 ضحية، واللي دوخ كل روسيا وياه لمدة 12 سنة. وهذا المجرم اسمه أندري تشيكاتيلو. معظم ضحاياه كانوا من الأطفال والشباب المراهقين، وبدون مبالغة هو أكل لحم جزء من ضحاياه. تخيل يعني. هذا أندري تشيكاتيلو كانوا يلقبوه بالجزار، واللي انعدم في عام 1994. راح تقول لي تجاب قصة أندري تشيكاتيلو على الكسندر؟ راح اقول لك لا، لان هذا الشيء راح يفيدنا بمجريات القصه، لان صاحبنا الكسندر اعتبر أندري تشيكاتيلو هو قدوته بالحياه، وكان يقصقص هاي الصور اللي تطلع بالجرائد عنه ويعلقهن بغرفته. شايفين المراهقين والشباب من يعلقون صور الممثلين والمطربين اللي يحبوهم بباب غرفته؟ فالكسندر صاحبنا كان حمار شويه، يعلق صور السفاحين والمجرمين ويعتبرهم يعني قدوه له بالحياه يقتدي بيهم. وكان معجب بالعدد اللي قتلهم أندري اللي هو 54 ضحية، واللي يعتبر الكسندر انه هذا الرقم قياسي، ويتمنى انه يكسر هذا الرقم. وفعلا قرر الكسندر انه يتفوق على عدد ضحايا أندري، واعتبر هذا الشيء انه هو من احلامه ولازم يسويه. وفي يوم من الايام الكسندر استدعى صديق اسمه ميخائيل اللي كان يرافقه بالمدرسة ويعتبر صديقه المقرب، وقال له انه هو ناوي يقتل شخص من الاشخاص بس بدون تعيين، وطلب من ميخائيل صديقه انه يشارك بهاي الجريمة. طبعا ميخائيل ما كان شاب شرير ولا عنده هاي الأفكار الإجرامية، هو أصلا انصدم من تفكير صديقه، وانصدم أكثر لما قال له أنه هو ناوي يقتل 64 شخص، وهذا العدد يساوي عدد مربعات لعبة الشطرنج. على كل ميخائيل رفض أنه يشارك صديقه هاي الخطة، لكن للأسف بهذا رفضه ميخائيل وقع على حكم الإعدام على نفسه. وبغفلة من ميخائيل قام الكسندر بخنقه حتى الموت، وبعد ما تأكد منه مات قام برميه بأحد مجاري الصرف الصحي اللي موجودة بالمنتزه. ولما صار الليل عائلة ميخائيل افتقدوا ابنهم، لأنه لأول مرة يتأخر لهيج وقت وما يرجع للبيت، ومباشرة راحوا وبلغوا الشرطة بالموضوع، وعلى طول الشرطة بدأوا يحققون بالموضوع وراحوا للأماكن اللي كان يزورها ميخائيل. وأحد شهود العيان قال إنه آخر مرة شفت بها ميخائيل كانت مع صديقه ألكسندر، يقول شفته بنفس اليوم اللي انفقد به ميخائيل. فهنا الشرطة راحت البيت ألكسندر واعتقلوه وبدأوا يحققون وياه. لكن لما سألوه على صديقه بكل بساطة جاوبهم إنه آخر مرة شافه بالمنتزه، لكن بعد ذلك تفرقوا والمفروض كل من يرجع لبيته. والشرطة بدورهم ما كانوا يملكون أي دليل قاطع على ألكسندر، لذلك أطلقوا سراحه. ألكسندر أول ما أطلقوا سراحه ورجع للبيت بدأ يخاف، لأنه بأول جريمة سواها بحياته ألقوا القبض عليه وبدأوا يحققون وياه، لذلك قرر إنه يتراجع عن موضوع
القتل والجرائم، وظل ملتزم بهذا قراره لحد عام 1996. في هذا العام أصدرت روسيا خبر صدم العالم وصدم روسيا بالتحديد، لكن هذا الخبر كان جدا مفرح لألكسندر. يا ترى شنو هذا الخبر؟ هذا الخبر هو إلغاء عقوبة الإعدام رسميا في روسيا. فألكسندر لما سمع هذا الخبر كان جدا سعيد، لدرجة أنه عاد عن قراره ورجع رسم خطة جديدة لقتل ضحايا جدة. وأيضا الحلم القديم ما راح عن باله، وهو كسر الرقم القياسي المسجل بروسيا، واللي كان مسجل باسم المجرم أندري الملقب بالجزار. الرجل كان معامل الموضوع مثل موضوع اللاعبين وكسر الأرقام القياسية بعدد الأهداف. على كل ألكسندر بدأ بتنفيذ خطته في عام 2004، والخطة الجديدة هي قتل الأشخاص اللي يثقون به نوعا ما، وهذول الأشخاص كانوا أغلبهم من كبار السن، يعني هذول اللي يلعبون وياه الشطرنج بالمنتزه. فألكسندر كان بعد ما يروح للمنتزه ويلعب الشطرنج مع واحد من هذول كبار السن، وبعد ما يكمل لعب ياخذه ويبدي يتمشى وياه بهذا المنتزه، وما بين هاي الغابات الطويلة والأشجار العملاقة. ولما يوصل إلى مكان بعيد ومكان منعزل عن الكل هو يختاره، كان يقول للضحايا انه هنا مات كلبي اجلكم الله، وبهذا المكان اني دفنته بايدي، ويقولهم اني اجي لهنا ازوره واركع احتراما له. فلهذا الكسندر كان يطلب من الضحايا انه يركعون للكلب مالته الوفي احتراما له. وللاسف كانوا الضحايا يصدقون الكسندر ويتعاطفون وياه، والكسندر استغل هذا الموضوع. فعندما يركع الضحيه للكلب يضربه بمطرقه خشبيه قويه على راسه حتى الموت، وبعد ما يقتل هاي الضحيه يرميها باحد مجاري الصرف الصحي الموجودة بالمنتزه. ومن بعد الضحية الأولى اللي هو صديقه ميخائيل، وخلال 5 سنوات قام ألكسندر بقتل 36 ضحية، كلهم بنفس الطريقة، يلعب وياهم شطرنج ويقتلهم بالمنتزه. وبعد مدة من هاي الجرائم العديدة ألكسندر ضاج من هاي الطريقة، وضاج من هذا الروتين اللي يجيبهم بالمنتزه ويقتل الشخص، وحب يدخل نمط جديد إلى جرائمه. فصار لما ياخذ الضحية إلى المنتزه يضربه، لكن ما يضربه ضربة موت، يخليه يفقد الوعي. وقبل ما يموت الضحية كان يجيب زجاجة شراب الفودكا اللي هو الشراب المسكر ويغرسها براس الضحية، يعني يدخل هذا البطل بجمجمة الضحية، وبهاي الطريقة يموتون ومن ثم يرميهم بالصرف الصحي. وبعض الأحيان كان يترك الجثة موجودة منطقة مكشوفة للعين على مود الكل يشوفها. لهذا السبب بعد عام 2005 عثرت الشرطة الروسية على جثة امرأة موجودة، وكانت شابة وعمرها 31 سنة واسمها نيكولاي. كانت مقتولة بطريقة بشعة جدا، وبراسها مغروس عدد من زجاجات الفودكا. فتحوا الشرطة تحقيقات وبدأوا يحققون بهذا الأمر، لكن ما لقوا أي طرف أو خيط ممكن يوصلهم للفاعل. وبعد شهر من هاي الحادثة لقت الشرطة أيضا جثة امرأة أخرى مقتولة بنفس طريقة الجثة الأولى، وبعد أسبوع أيضا لقوا جثة أخرى، ووصل عدد الجثث المرمية بالمنتزه هو 7 جثث، وكلهم كانوا من الرجال. يا عيني على الرجال، حتى بهاي مظلومين ومساكين. والشرطة ما كانت تقدر تلقى أي أثر أو دليل يدليهم على القاتل، وهذا الشيء خلى المحققين يدركون أنهم أمام سفاح مو سهل، سفاح ذكي جدا، بل قاتل متسلسل خطير وماخذ كل احتياطاته. طبعا خبر دول الناس المقتولين وغيرهم من المفقودين انتشر بكل أنحاء موسكو، وأهل المدينة ظلوا يشعرون أنه بداخل مدينتهم وحش طليق وممكن في أي لحظة يقتل أي شخص منهم، حتى أنه أهل المدينة أطلقوا لقب عليه وهو وحش منتزه بيتزا. والناس شعروا بالخوف من هذا الموضوع. الصراحة حتى أنا هنا بالعراق بديت خاف أروح روسيا زيارة لهذا المنتزه وأرجع لكم نابت براسي بطل فودكا، شو أسوي؟ طبعا مثل ما قلنا أن الشرطة ما كان عندهم أي دليل يوصلهم لهذا القاتل. الشيء الوحيد اللي يعرفوه عن هذا القاتل هو من خلال تحليلهم وتشريحهم للجثث المقتولة، وهي أنه أغلب الجثث المقتولة مضروبة على الرأس ومغروسة براسهم بطل فودكا. لا، صار الزحمة عليكم المحققين، كل احنا نعرف هاي الطريقة. وهذا لو مجمع بطالة الفودكا ومفتح بين بسطية ويبيحن على الأقل يستفاد به، بس هو حمار. تعرفون شنو حمار؟ المهم الشرطة الروسية بدأت تاخذ حذرها وعينت أكثر من 200 عسكري بهذا المنتزه، وأكثر هذول العسكريين كانوا يلبسون الزي المدني على مود إذا أجى القاتل لهذا المنتزه ما يحس إنه أكو واحد قاعد يراقبه. ومع كل هذا ووجود أكثر من 200 عسكري قدر ألكسندر يقتل ضحية أخرى، وهذا الشيء اللي صعق كل رجال الشرطة وصعق وسائل الإعلام المحلية، لدرجة إن المحققين ورجال الشرطة بدأوا يقولون إنه هذا القاتل هو
مريض نفسي ومختل عقليا، وظنوا انه هذا القاتل هو احد الموجودين بالمصحة النفسية اللي موجودة بالقرب من هذا المنتزه. كانت اكو مصحة نفسية للناس المريضين نفسيا موجودة بنايتها قريبة من هذا المنتزه. هذول المسؤولين هناك كانوا يسمحون لهذول المرضى النفسيين المستقرة حالتهم شوية يطلعون لهذا المنتزه ويغيرون جو. المهم فراحوا المحققين لهاي المصحة وحققوا مع كل الموجودين هناك، لكن ما عثروا على اي شيء ممكن يفيدهم بهاي القضية. على كل خلال هاي الفترة الجرائم استمرت، وصارت 4 جرائم قتل لرجل عجوز و3 نساء. لهنا القاتل غير من خطته، صار يقتل النساء اكثر من الرجال، يمكن يريد يساوي العدد شوية على مود ما يصير خلل بروسيا وتصبح النساء اكثر من الرجال، فقال لازم اساوي عدد. فالرجال هنا شوية كانت نيته شريفة. وظلت الايام تمشي وعدد الضحايا يزود لغاية عام 2006، وصارت جريمة قتل لامرأة عمرها 31 سنة واسمها ماريا. وطبعا كالعادة ما يحتاج اشرح لكم شلون مقتولة ومغروسة براسها بطل فودكا. هاي الضحية ما لقوا بيها اي شيء مميز غير انه لقوا بجيبها تذكرة مال قطار. هنا الشرطة فرحوا شوية واخيرا عثروا على اي شيء ممكن يدليهم، واخيرا لقوا خيط صغير وصار عندهم امل ممكن نمسك وحش هذا المنتزه. وراحوا الشرطة على طول لهاي محطة القطار اللي موجودة بالتذكرة بجيبها، وفحصوا الكاميرات هناك يردون يشوفون ماريا كانت تمشي وحدها لو مع شخص اخر. وبعد ما فحصوا كاميرات المراقبة لقوا ماريا فعلا تمشي مع رجل غريب. وبعد يومين من العثور على جثة ماريا، ابن ماريا اتعرف على جثة والدته وانطى للشرطة معلومات. هاي المعلومات غيرت من مجريات هاي القضية، والمعلومات تقول انه والدته قبل لا تطلع خلت ملاحظة بالبيت، وهاي الملاحظة انه هي راح تطلع مع شخص اسمه ساشا، وهمين كاتبه رقم تليفونه وعنوان بيته. عندهم هناك بروسيا عادة اختصار الاسماء او دلع الاسماء، فدلع اسم الكسندر هو ساشا. تقول لي ليش؟ ما ادري، بعد بكيفهم. مثل ما محمد هنا يصيحوا له ابو جاسم، وعباس يصيحوا له عبسي، وعلاوي يصيحوا له ابو حسين. هسه وقفت على الكسندر وساشا كيف؟ وبهاي الحالة الشرطة صار عندهم دليل ثاني، وعرفوا ان الرجل اللي شافوه بالكاميرات هو نفسه الكسندر اللي موجود بالملاحظة مال ماريا. الكسندر بالاعادة مال الكاميرات كانت بيده جنطة، واكيد هاي الجنطة هي بيها المطرقة الخشبية. وتوجهوا على طول على بيت الكسندر والقوا القبض عليه. بالمناسبة ماريا كانت زميلة عمل لالكسندر، يعني كانوا يشتغلون سوا، والكسندر كان يعرف انه ابن ماريا يعرف امه راح تطلع وياه، وكان يعرف انه هو اول شخص راح يوجهوا له اصابع الاتهام اذا قتل ماريا، لانها ما كانت تطلع الا مع الكسندر. ومع علمه بالعواقب ما قدر يتمالك نفسه، لانه كان يشوف القتل مثل الاكسجين، يعني تفكيره بس قتل وجرائم فقط. هو كان يدري انه ماريا خلت اسمه بورقة الملاحظات وكتبت عنوانه ورقم تليفونه، ومع علمه بكل هاي الاشياء هو قتلها. يعني كان هو متقصد على مود الشرطة تلقي القبض عليه، وعلى مود يطلع قدام المجتمع انه هو رجل قوي، رجل له مكانته. مو اقول لكم حمار؟ بس انتم ما تصدقوني، حمار عمه والله حمار. على كل الشرطة ألقت القبض عليه في عام 2006، ومع بداية التحقيقات الكسندر اعترف لهم بكل شيء وما تعبهم أبدا، وظل يذكر لهم أسماء الضحايا كلهم، وبدأ يشرح لهم طريقة القتل شلون كانت، واعترف لهم بكل جريمة قتل سواها، وبدأ يدلي الشرطة على جثث الضحايا اللي قتلهم. الشيء الغريب بالكسندر كان قاعد يقلهم بكل تفاصيل الجرائم، يعني عبالقين بدأوا يتساءلون ليش سوى هاي الجرائم، خصوصا أن أكو بعض من الضحايا ما كانت تربطهم بأي علاقة. لكن أثناء تفتيش الشقة مالته هنا كانت الصدمة القوية، لقوا لوح شطرنج، ولوح الشطرنج معروف ب 64 مربع، وهاي المربعات كانت مرقمة من رقم 1 إلى رقم 64. فكان كل ما يرتكب جريمة يحط الاسم والرقم والتاريخ بهذا المربع، وكان هدفه انه يكمل 64 مربع. الرجال كان يريد يكمل لعبته، بس للأسف ما خلوه خطأ يكمل لعبته. يعني هسه أنا أدري إلا هاي اللعبة، دور لك لعبة ثانية، العب باليه، العب دعبل، العب هاي الجزوة، العب بخشمك اذا توازيت. الا هاي اللعبه تقتل الناس وتحط اسمائهم على لوح الشطرنج. حمار انت، لوح ولو ما اعرف شنو معنى لوح، بس المهم انه قتل 60 شخص وهو مفتخر بهذا الشيء. الكسندر سوى هذا الشيء بالمحكمه على مود يتفوق على قدوته اللي هو اندري اللي قلت لكم عليه بدايه الحلقه. على كل القاضي حكم عليه بالسجن مدى الحياه، بالاضافه انه اول 15 سنه يخلصها بالسجن انفرادي، يعني وحده بالزنزانه. هذا المفروض ينضرب بالنعال على راسه مدى الحياه،
أو ينجلد مدى الحياة. عموما الناس خلصوا منه سواء عدم أو دخل للسجن، وحتى إذا طلع من السجن فهو يطلع من السجن قبل إلى المقبرة. انتهى أمر ألكسندر بالسجن، لكن خلوني أحكي لكم على الضحايا اللي نجوا من القتل. واحدة من هاي الضحايا اسمها مارينا فريشيفيا. هاي الفتاة كان عمرها 19 سنة وكانت بنفس الوقت هي حامل. التقت مع ألكسندر بالقرب من مترو قطار وعرض عليها انه تشتغل وياه. بعدها احضرها الى المنتزه نفسه وضربها كالعاده على راسها حتى فقدت الوعي وظن انها ماتت، وبعدها رماها الى احد مجاري الصرف الصحي وظلت تسبح داخل هاي المجاري لمده ساعه كامله. وعلى مود تسبح بكل سهوله رمت جنطتها ورمت غراضها اللي كانت عليها على مود يكون وزنها خفيف. وخرجت مارينا من احد الفتحات اللي موجوده بالشارع ومباشره راحت للشرطه على مود تشتكي على ألكسندر، لكن الشرطه للاسف ما صدقوا مارينا. ليش ما صدقوها؟ لان ما كانت عندها اي اوراق تثبت شخصيتها، لان كل اوراقها سقطت اثناء السباحه. الناجي الثاني هو طفل اسمه خيميائيل وعمره 13 سنه. ألكسندر كالعاده اخذ هذا الطفل ودخله وياه لهذا المنتزه، لكن هاي المره ما ضرب هذا الطفل على راسه، لا رأسة شمره باحد مجاري الصرف الصحي. ومع هذا الطفل استطاع ان يتسلق من نفس المكان اللي رماه منه ألكسندر، وقدر يطلع وذهب وبلغ الناس انه ألكسندر رماه، لكن ما حد صدق بيه لانه طفل. حتى انه ألكسندر لما شاف الطفل ما حاول يقتله، بل يقول انا كنت مفتخر انه خيميائيل يقول عني امام الناس انه انا قاتل. وفي سنة 2008 سوت صحيفة لقاء مع ألكسندر من داخل السجن. كان الهدف من هذا اللقاء انه يستكشفون شخصية ألكسندر من الداخل ويردون يعرفون شنو الدوافع اللي خلته يقتل هذا العدد من الناس وشنو رأيه بالحياة والبشر. ألكسندر قال للصحافة انه هو ما نادم ابد عن اللي سواه، وقال انه حياة الانسان اصلا هي مو طويلة، فهي ارخص من النقانق على حسب قوله. وقال انه هو اكثر شيء كان يستمتع به هو قتل الناس اللي كان يعرفهم اكثر من الناس اللي ما يعرفهم. واضاف انه جرائم القتل الخطرة اللي سواها هي اللي بنت شخصيته القوية، وهي اللي وصلته لهاي القوة اللي هو حاليا يمتلكها حسب قوله، وخلاه يقتل ناس اكثر واكثر حتى وصل لهذا العدد. وحكى كلام غريب جدا، يقول انه اثناء ما هو داخل السجن وصلته اكثر من 80 رسالة من معجبات من خارج السجن، ومن اشهر هذن الفتيات المعجبات وحده اسمها ناتاليا. الصحافه تدرون ما يضيعون هيك فرصه، راحوا والتقوا مع ناتاليا وصرحت لهم انه هي تحب ألكسندر جدا، لدرجه انه هي وشمت صورته ووشمت رقعه الشطرنج على ايدها، وتتمنى انه في يوم من الايام تتزوج ألكسندر لولا منع السلطات الها. على كل ألكسندر ما زال على قيد الحياه لحد الان، وصار له تقريبا 19 سنه بالسجن، ويقضي حاليا حياته بسجن بالقطب الشمالي. ألكسندر تقول انه ابنها مريض وتعبان بالفترة الأخيرة، وكل السجناء رفضوا انه يشاركوه بنفس الزنزانة، حتى انه اخطر المجرمين والقتلة والمتسكعين رفضوا انه يشاركوه نفس الزنزانة خوفا من غدره. وهاي كانت قصة سفاح رقعة الشطرنج او وحش منتزه بيتزا. السلام عليكم. اليوم قصتنا من أكثر القصص الحزينة والمؤثرة اللي مرت علي، حرفيا من قرأتها عيوني دمعت، ومستغرب ليش ماكو هواي حاكين عنها، وخاصة صناع المحتوى اللي موجودين بالعراق، لأن المفروض كل الناس يعرفون هاي القصة اللي هي قصة الطفلة المظلومة عبير. وهاي القصة واحدة من آلاف القصص المؤثرة اللي صارت بالعراق وقت الاحتلال الأمريكي. فخلوني ما أطول عليكم بعد أكثر، وخلونا ندخل بتفاصيل القصة مباشرة. اللي أحداثها صارت بالعراق سنة 2006 أيام الاحتلال الأمريكي. كانت أكو عائلة عراقية بسيطة وفقيرة تعيش وسط بغداد، وتحديدا منطقة المحمودية، ورب البيت مال هاي العائلة يشتغل حارس بإحدى المخازن اللي موجود بالسوق يمهم. وأكو بعض المصادر تقول إنه هو كان يشتغل حارس بوحدة من مزارع التمر اللي موجودة ببغداد. يعني حالته كانت بسيطة، وخصوصا ذيك الأيام وقت الاحتلال الأمريكي كانت الحياة صعبة شوية. العائلة هاي تتكون من الأب واللي اسمه قاسم الجنابي، أما الأم فاسمها فخرية. كانت عندهم بنت اسمها عبير واللي هي أكبر بناتهم وعمرها 14 سنة، وعندهم ولد اسمه محمد وعمره 11 سنة، بينما أحمد عمره 9 سنوات، وبنية صغيرة اسمها هديل عمرها 6 سنوات. وهذول كل أفراد العائلة، عائلة مسكينة وطيبة وما عندهم أذية على أي واحد، عايشين ببيت صغير وبسيط على قد حالهم داخل مزرعة. وكان الأب كل طموحه يوفر كل احتياجات العائلة وما يخليهم يحتاجون الأحد، ويطمح يوفر لهم بيت أكبر من هذا البيت اللي قاعدين بيه. وهاي أبسط أحلام الوالد، إنه يوفر كل احتياجات عائلته وما يخليهم يحتاجون
ينافسون أي أحد من دونه، وطبعا كان يتمنى يكبرون أولاده وبناته ويكملون دراستهم ويحصلون على أحسن الشهادات على مود يفتخر بيهم. أما عبير اللي هي بطلة قصة هذا اليوم هم كان عندها عدة أحلام، كانت دائما تقول لصديقاتها إنه هي إذا كبرت وتزوجت تروح تعيش بالعاصمة بغداد على مود تحقق كل أحلامها هناك، يعني لأن فرص الشغل هناك أكثر وفي بالها بعض المشاريع اللي تتمنى تحققها. تدرون أنتم من واحد يوصل هيك عمر المراهقة 14 15 16 سنة تكون بباله هواي أحلام، يريد يصير مدرس، طيار، مهندس، طبيب، وكل واحد عنده أحلام ويريد يحققها. ومن ضمن هذول اللي عندهم أحلام كبيرة هي المسكينة عبير. والآن بعد ما تعرفنا على هاي العائلة الحلوة خلي أقلكم شنو اللي صار وياهم. على بعد تقريبا 200 متر من بيت هاي العائلة كانت أكو نقطة تفتيش أمريكية، وبهاي النقطة كان أكو دائما يقعدون بيها 6 جنود. هذول الجنود الستة هم كانوا السبب بأنه عبير ما تروح بعد للمدرسة، يعني بين قوسين بسببهم بطلت من المدرسة. المسكينة كل ما كانت تروح للمدرسة وتمر بالطريق على هاي النقطة مال التفتيش كانوا ذول الجنود يتحرشون بها ويسمعونها كلام غير لا. يعني تخيلوا طفلة عمرها 14 سنة وهذول الجنود كبار، فكانت عبير تخاف منهم، ومن كثر ما كانت خايفة منهم حتى خبر ما انطت لأهلها، لحد ما اجى اليوم فخرية اللي هي عبير وشافت بعينها كل شيء. يكلموها بطريقة غريبة ومستفزة ويتغامزون بيناتهم ويأشرون بديهم. طبعا هم يحجون باللغة الإنجليزية والأم ما كانت تعرف شنو يحجون، بس كان مبين عليهم يتحرشون بالبنية. فالأم شافت كل شيء بعينها وخافت على طفلتها، ومن خوفها على عبير بطلتها من المدرسة، ما قامت تطلع حتى الباب البيت. قعدت تساعد أمها بشغل البيت، ترتب وياها الحديقة وتنظف وياها. أحب أقولكم إنه مو بس عبير شافت بعينها الجنود يتحرشون بها، لا حتى الجيران لاحظوا هذا الشيء وراحوا وقالوا الأبو عبير، قالوا له إحنا قاعد نشوف الجنود الأمريكيين اللي موجودين بنقطة التفتيش قاعد يباوعون البنتك بطريقة مدري شلونها، طريقة غريبة، كانهم قاعد يتحرشون بيها. الأب هنا هم خاف على بنته وأيد عبير بأنه عبير بعد ما تروح للمدرسة، بس ما كان ببال الأب إنه ممكن يسوون هذا الفعل الجبان، الفعل اللي راح أقولكم عليه مجريات القصة. يعني بس عباله يتحرشون بيها وهذا، بس ما يدري إن هذول الجنود كلاب ووحوش بشرية وماكو بقلبهم أي رحمة. مع إنه العائلة منعت عبير إنه هي بعد ما تروح للمدرسة، لكن هذا الشيء ما منع الجنود الأمريكيين إنه يترقبون البيت. فهذول الجنود يتركون مكان نقطة التفتيش ويروحون يم عبير ويضحكون ويباوعون عليها ويتحرشون بيها، يعني يزعجوها بكل الطرق الممكنة. وظل هذا الوضع نفسه لحد اليوم اللي صارت به الجريمة الكبرى، وبتاريخ 12 مارس من سنة 2006 عبير لسبب من الأسباب مرت بنقطة التفتيش. يمكن رادت تجيب شيء أو أمها دزتها على مكان، المهم هي مرت بنقطة التفتيش. فقرروا 4 جنود من أصل 6 إنه ينفذون خطتهم. إي نعم، كانت أكو خطة ببالهم، خطة يجهزون بيها من زمان. فلحقوا عبير للبيت، ولما دخلت لجوه اقتحموا بيت هاي العائلة. فكانوا الموجودين بالبيت الأب والأم وعبير والطفلة هديل. أما أولادهم البقية اللي هو محمد وأحمد فكانوا وقتها بالمدرسة. أكو بعض المصادر تقول إن الجنود الأمريكيين اللي اقتحموا البيت كانوا لابسين الزي الداخلي للزي العسكري مالتهم. تعرفون الملابس العسكرية إلها زي خاص بيها، فكانوا هم لابسين هاي الملابس الداخلية، وكانوا لابسين قناع يعني مغطين وجههم. المهم الأب كان بالبيت ويلعب مع أطفاله، فدخلوا فجأة البيت هاي العائلة وأخذوا عبير وخلوها بغرفة وحدها. هم كانوا يردون ياخذوها المكان وحدها، يعني فصلوها عن باقي العائلة. وكان أكو جنود 2، واحد اسمه جيمس باركر والثاني اسمه بول كورتيز. هذول الجنود خذوا عبير للغرفة ومباشرة اغتصبوها. أما الجنود البقية اللي هم ستيفن جرين اللي هو الرأس المدبر لهاي الخطة وجيمس سيبلمان قعدوا يراقبون الوضع، يراقبون الأم والأبو على مود ما يخليهم يقتحمون الغرفة وينقذون ابنتهم. يعني 2 يغتصبون عبير المسكينة و2 يراقبون بقية العائلة. وبسط هاي الفوضى اللي قاعدة تصير عبير ما سكتت وظلت تصرخ وتدافع عن نفسها. والأم سمعت صراخ بنتها، ومن طريقة صراخها عرفت إن هذول الجنود الكلاب شنو قاعد يسوون لبنتها. تخيلوا شنو وضع الأم وشلون كانت حرقت قلبها. فعلى طول قامت تريد تروح تنقذ ابنتها، وقامت من مكانها تريد تروح للغرفة اللي بيها عبير قاعد تغتصب. لكن ستيفن الكلب على طول طلع سلاحه وأطلق النار على الأم وقتلها بنفس اللحظة. هنا الأب قام من مكانه، يعني ماخذين بنته وكتلوا زوجته قبال عينه، ومن حرقت قلبه يريد ينتقم منهم. لكن ستيفن الكلب هم أطلق رصاص عليه ورصاص على راسه. ولما طاح الأب على الأرض أطلق ستيفن مرة أخرى رصاصتين على الأب. أنتم متخيلين إنه هذا كله قاعد يصير قدام طفلة عمرها 6 سنوات؟ كل هذا صار قدام هديل المسكينة. الله يكون بعونها بذيك اللحظة، والله لا يخلي واحد بمكان. يعني شنو بنية عمرها 6 سنوات أختها قاعد يغتصبون بيها بغرفة، وأمها وأبوها قدام عينها ماتوا. فالمسكينة من الخوف قامت تشرد من الباب وتطلع لبرا. لكن الحيوان، الكلب، الخنزير، القندرة، ستيفن أطلق الرصاص عليه، أطلق النار على طفلة صغيرة وقتلها بنفس اللحظة. وبعد ما قتل هذول
الثلاثة أشخاص الأبرياء المساكين الشهداء راد يكمل خطته، وإجا دوره على مود يغتصب عبير المسكينة اللي الله يعلم بحالها شنو، وياها حيوانات 2 بالغرفة، وكانت تسمع صوت إطلاق النار، وبنفس اللحظة هي قاعد تغتصب. المسكينة ظلت تصرخ وتبكي لحد ما راح صوتها، يعني صوتها اننبح، لحد ما دخل ستيفن الكلب الغرفة وقال لأصدقائه اللي موجودين بالغرفة إنه هو قتل كل العائلة وباشر باغتصاب عبير. ولما كمل هذا النقص حط السلاح على راس عبير وأطلق الرصاص عليها. وبعد ما خلصوا من خطتهم وجريمتهم العفنة شافوا اكو مصباح مشتغل، هاي اللالة إذا تعرفوها قبل، صبوا الغاز أو النفط بكل البيت وذبوا النار اللي بيها. المصيبة هم ما صبوا على البيت، لا صبوا على جسم عبير وهي ميتة. عبير المسكينة حتى وهي ميتة ما رحموها، وحرقوا البيت على مود يمسحون أي أثر يدل على اغتصابها. وبعدها طلعوا من البيت ورجعوا إلى نقطة التفتيش. وتخيلوا شنو اللي سووا من وصلوا هناك. ستيفن لما رجع للمكان اللي نام بيه غرفته احتفل وظل يطفر ويقمص، وكان كلش متونس باللي سواه، كلش فرحان. قتلوا كل العائلة، عائلة كاملة تدمرت، ولما طلعوا قاموا يحتفلون، ما عدا 2 من العائلة نجوا واللي هم محمد وأحمد، وكانوا بالمدرسة وقتها. لكن شنو الفائدة؟ صاروا يتامى، قتلوا عائلة كاملة ويتموا طفلين. ولما رجعوا محمد وأحمد من المدرسة وهم راجعين بالطريق شافوا سحابة سودة من الدخان، سحابة فوق بيتهم. كانوا الجيران كلهم متجمعين حول بيتهم وشافوا بعينهم شنو اللي صار. شافوا أبوهم وأمهم وخواتهم 2 ميتات. هنا بعد ما استوعبوا الناس وبعد كل اللي صار، عم هاي العائلة اللي هو أخو قاسم الجنابي راح وبلغ نقطة تفتيش عراقية كانت قريبة من البيت، وقالهم عن الجريمة اللي صارت. وبعدها تدخلت نقطة تفتيش أمريكية. كانوا من ضمن الأشخاص اللي راحوا من نقطة التفتيش الأمريكية هم أشخاص متورطين بالجريمة، لكنهم استغلوا موضوع إنه ماكو واحد شافهم أثناء تنفيذ الجريمة، لذلك هم حبوا يستغلون الموضوع وحبوا يسوون فتنة بين الناس. قالوا ما حد شافنا، خلونا نذبها براسهم ونخليهم يتعاركون فيما بينهم. فقالوا إنه وحدة من الطوائف المسلمة هم اللي سووا هذا الشيء، هم اللي دخلوا للبيت وارتكبوا هاي المجزرة. وبسبب هذا الكلام بعدوا كل الشبهات عنهم، وما تسجلت هاي الجريمة كجريمة حرب قام بها الجيش الأمريكي داخل العراق. رئيس الوحدة مالتهم عرف بالموضوع لكن هم تستر عليهم ونقل معلومات مغلوطة، يعني لما سمع بهاي الجريمة ما راح وبلغ عنهم، لا تستر على الموضوع، لذلك هو هم صار واحد من ضمن اللي تورطوا بهاي الجريمة. لكن وين يرحون من رب العالمين، أول وتالي ينكشفون، عبالهم يعوفهم الله؟ لا والله. بعد مرور 3 أشهر من هاي الجريمة قامت أكو أخبار تتسرب حول هذا الموضوع، فقام يطلع كلام إنه اللي ارتكب هاي الجريمة مجزرة عائلة الجنابي هم نفسهم الأمريكان. فكان أكو مجموعة من المجهولين قتلوا جندي أمريكي واحد وخطفوا 2. طبعا هذول الجنود الثلاثة ما كان لهم علاقة بالمجزرة أبدا، وتم نشر صور الجندي المقتول وصور الجنود المخطوفين. طبعا ما نشروا صورهم وهم قاعد يبتسمون ويضحكون، لا نشروا صورهم وهم رؤوسهم مقطوعة ووياهم رسالة مكتوبة إن هذول الجنود انقتلوا انتقاما لعائلة عبير الجنابي. لكن أكو بعض المصادر نفت ارتباط القضيتين مع بعض، قالوا إنه هذا الموضوع ما له شغل بهذا الموضوع، لكن أكو ناس ربطوا القضية مع بعض. وأكو بعض المصادر تقول إنه أصلا قتل الجنود الأمريكيين صارت قبل لا تطلع الإشاعات عن إن الجنود الأمريكيين هم اللي قتلوا عبير وعائلتها. يعني الموضوع ما له شغل بالموضوع هذا، لكن سواء له شغل بالموضوع أو لا، سبحان الله هذا الموضوع هو اللي كشف الحقيقة. شلون كشف الحقيقة؟ اسمعوا وياه. لما سمع واحد من الجنود ال6 اللي كانوا متمركزين بنقطة التفتيش، هذا الجندي اسمه أنتوني، وسمع بخبر قتل الجنود الأمريكيين انتقاما لعائلة عبير، وشاف إنه هذول الجنود ال3 ما لهم علاقة أصلا بالموضوع وما لهم أي دخل بقتل عائلة عبير. بالمقابل الجنود اللي ارتكبوا هاي المجزرة قاعدين وساكتين ولحد الآن عايشين. فراح إلى صديق له وياه بنفس الوحدة واسمه جاستن، وقال له إنه هو سمع بأذنه مخطط قتل عائلة عبير وشلون راح يقتلون عبير ويغتصبوها. فأني ما كنت مصدقهم بذيك اللحظة، قلت يمكن قاعد يمسحون مع بعض، أكيد ما راح يسوون هذا الشيء. وسمعتهم لما طلعوا من نقطة التفتيش بذاك اليوم اللي هو يوم الجريمة يحجون مع بعض أثناء ما هم رايحين، يقولون هم راح يقتلون بعض العراقيين. فأول ما سمع جاستن هذا الكلام من صديقه أنتوني راح للمسؤولين مالته وبلغهم بكل الموضوع. وهنا بهذا الوقت بينت الحقيقة كل الناس، وعلى طول تم القبض على الكلب ستيفن اللي هو صاحب الفكرة والعقل المدبر لهاي الجريمة البشعة. وبقتها كان بأمريكا، لا واللي ضحك
الموضوع أكثر إنه هو أثناء ما ألقوا القبض عليه كانوا يكرمونه. ستيفن كان معروف بكرهه للعراق، كان يقول إن القتل بأمريكا هو نفس القتل بالعراق، وقام يحكي كلام بعنصرية وكراهية، كلام ما ينحكي، كان يستمتع بهذا الشيء لعنة الله عليه. تم القبض على الأربعة المتورطين بقتل عائلة عبير، وياهم رئيسهم اللي تستر عليهم رئيس وحدتهم، ودامت محاكمتهم تقريبا 4 سنوات قبل لا تصدر عليهم هاي الأحكام. ستيفن انحكم عليه بالسجن مدى الحياة، بالسجن لمدة 150 سنة بدون إمكانية إطلاق السراح المشروط، يعني يخيس بالسجن وما يفيده أي شيء، يعني من السجن قبل للقبر. أما جيمس ماركر انحكم عليه بالسجن لمدة 90 سنة، وبول كورتيز انحكم عليه بالسجن لمدة 100 سنة. أما جيمس سيبلمان فتم الحكم عليه لمدة 110 سنوات. رئيس وحدتهم اللي تستر عليهم واللي اسمه راين هاورد فتم الحكم عليه بالسجن لمدة 27 شهر. أما جندي جيستن اللي هو فضحهم من بعد رب العالمين أكيد، فقالوا إنه تم تكريمه، وهذا الشيء مو مؤكد، لكن الأكيد إنه هو هواي تعرض للتهديد بالقتل. أكو ناس متطرفين من الأمريكان نفسهم قالوا إنه هو خان ربعه وخان أصدقاء، لهذا السبب هم قالوا ما يستاهل يعيش وهددوه بالقتل. مع إن ستيفن جرين كان وحش بشري لكن ما كان ندمان أثناء محاكمته، لكن مع مرور السنوات اللي هو موجود بها بالسجن بدأ يتعب ويحس بالندم شوية شوية، وتعب كلش هواي نفسيا لحد ما قرر إنه ينهي حياته بإيده، لذلك هو شنق نفسه بزنزانته في سنة 2014. سبحان الله، الله ما يترك ظالم. طبعا هاي المجزرة اللي صارت بعائلة الجنابي رحمة الله عليهم من قتل وتستر وتلاعب صار بكل العراق على نطاق واسع، يعني عائلة الجنابي جزء صغير من اللي صار ببطن العراق الحبيب. وقضية عبير صارت من قضايا الرأي العام لدرجة انه سموها القضية التي لا تموت. صحيح انه هاي القصة انتشرت بكل العراق بوقتها، لكن اكو بعض الناس لحد الان ما يعرفوها، وشفت من واجبي انه اني انقلها لكم، واكيد انتم هم من واجبكم ان تنشرون هاي القصة وتشاركوها مع اصدقائكم على مود يعرفون الظلم اللي صار بالعراق من قبل الامريكان. فرحم الله الشهداء قاسم الجنابي وفخرية وعبير وهديل، وهم رحمة الله على كل شهداء العراق وشهداء العالم اجمع. لذلك انا اقول اللي نتعلمه من هاي القصة ان الظالم مهما ظلم ومهما يحاول يغطي على جرائمه يجي اليوم اللي فضح به الله سبحانه وتعالى. فدير بالك يقشمرك الشيطان او يكذب عليكم موضوع محدد ويلعب براسك ويقول لك انت راح تطلع منها. لا يا حبيبي، لا يا عمري، ما راح تطلع منها ابدا. اي شيء تسويه هنا راح تلقاه قدامك، راح تحصل عقابه اذا مو بالدنيا بالاخره يم رب العالمين. في سنة 1966 وتحديدا في يوم 14 من شهر يوليو استيقظوا أهالي مدينة شيكاغو على صراخ عالي جاي من سكن الممرضات القريب منهم، فراحوا الجيران على مود يعرفون مصدر هذا الصوت أو شنو سببه. وهنا كانت الصدمة. وحدة من الممرضات اللي اسمها كورزان كانت واقفة على الشباك العلوي من البناية وكانت تصرخ بشكل هستيري وتطلب المساعدة، وعلى طول الجيران اقتحموا هذا البيت. ولما دخلوا حرفيا اللي شافوه عبارة عن مشهد رعب. شافوا جثث الممرضات منتشرة بكل مكان. حقيقة الجميع جمدوا مكانه من هذا المشهد المرعب. السلام عليكم. اليوم جيتكم بفيديو جديد عن أشهر قاتل متسلسل بتاريخ أمريكا. هذا الفيديو شيق وحلو، فخلي بالك وياي من البداية على مود تعرف كل التفاصيل. وخلي ندخل على طول بأحداث هاي القصة. القصة حدثت في شيكاغو في عام 1966، ومثل ما قلت لكم الناس بعد ما دخلوا للبيت وشافوا جثث الممرضات منتشرة بكل مكان مباشرة اتصلوا بالشرطة. ولما وصلوا رجال الشرطة ساعدوا الممرضة كورزان على مود تنزل للأسفل وتطلع برا البيت، لأن هي الوحيدة الشاهدة على هاي الحادثة، وهي الوحيدة اللي ممكن تفهم رجال الشرطة شنو اللي صار داخل هذا البيت. لذلك لما نزلوها غطوا وجهها عن الصحافة والإعلام على مود ما حد يتعرف عليها ويقدرون يحققون وياها براحتهم. وعلى طول اخذوا هاي الممرضة للمستشفى واللي ما وجدوا بيها أي إصابات بالغة، لكنها كانت بحالة نفسية صعبة جدا. أكيد راح تكون بحالة نفسية صعبة جدا. تخيل أنت 8 أصدقاء وياك بالشقة
يموتون وتبقى أنت على قيد الحياة. المهم الشرطة فرضوا طوق أمني كلش كبير بهاي المنطقة، ونقلوا الجثث إلى مكان مخصص بها بالمشرحة، وظلوا يبحثون مكان الجريمة، وقدروا يوصلون ويعرفون المكان اللي دخل منه المجرم لهذا البيت، واللي كان من الطابق الأرضي. لكن بقى السؤال اللي يطرح نفسه، منو هذا المجرم؟ وهل هو شخص واحد أو أكثر؟ وبالأساس ليش سوى هاي الجريمة؟ طبعا الشرطة انتظرت الحين ما تهدأ الممرضة كورزان وتتحسن حالتها على مود يفهمون شنو اللي صار منها. أول شيء خلينا نعرف منو هي الممرضة كورزان على مود نفهم أنا وياك أحداث القصة. هي ممرضة فلبينية جاءت في بعثة دراسية وتبادل علمي إلى أمريكا، وتحديدا في مستشفى اسمها ساوث شيكاغو، وسكنت مع مجموعة من الممرضات الأمريكيات في سكن مخصص لهن بالقرب من المستشفى. كورزان بعد ما تحسنت حالتها النفسية وبدت تتحسن شوية، بدأوا الشرطة يحققون وياها على مود يعرفون ملابسات هاي الجريمة، وقالت لهم انه في يوم الحادثة، في اليوم اللي صارت بيه الجريمة، رجعت من العمل للبيت في الساعة 9 مساء، وبعد فترة قصيرة من التحدث مع صديقاتي دخلت للنوم بغرفتي الخاصة، ولما صارت الساعة 10:30 مساء سمع الشخص يدق باب غرفتي، وعلى طول خطر ببالي انه وحدة من صديقاتي هي اللي دقت هذا الباب. لكن بعد ما فتحت الباب تفاجأت بشخص غريب واقف على الباب وكامش بيده مسدس، وطلب منها ما تتكلم أي حرف وتمشي وياه بهدوء، وعلى طول أخذها إلى أحد الغرف الموجودة بهذا المسكن، وتفاجأت بوجود 6 من زميلاتها موجودات بنفس الغرفة اللي أخذها إلها. جمعهن وطلب منهن إنه ما يريد يأذي أي وحدة منهن، فقط اللي يريده هو فلوس. انطوني كل الفلوس اللي عندكم وأعوفكم بحالكم وأروح. طلب وبسيط، شاب ومن حقه، شغل ماكو شو يسوي يعني. طبيعي الممرضات جمعن كل الفلوس اللي عندهم، وكان المبلغ اللي جمعنه هو تقريبا $20. ولما اخذ المجرم هذا المبلغ تفاجئ الممرضات انه هذا المجرم بدا يقطع الاغطيه مال السرير ويحولهن الى شرائح طويله، يعني يحولهن الى مثل الاحبال على مود يربطهن بيهن، ومن ثم قام بتقييد وربط كل وحده بيهن. وهو يربط بيهن سمع المجرم صوت جاي من اسفل هذا البيت، وعلى الاغلب هذا الصوت هو للممرضات البقيه. نزل وشاف اكو 2 ممرضات جايات من العمل، وعلى طول ربطهن وخلاهن بغرفه وحدهن، وفجاه صار اكو صمت مخيف بهاي الغرفه، وحسن هذن الممرضات ال8 اكو شيء مرعب ومخيف قاعد يصير بالغرفه الثانيه، الغرفه اللي خلى بيهن الممرضات الجدد اللي اجن. وبعد فتره قصيره رجع هذا المجرم للغرفه الثانيه اللي بيها الممرضات البقيه، وظل ياخذ كل ممرضه وحدها للغرفه الثانيه اللي اجى منها، والصمت والهدوء كان يعم هذا المكان. الرعب والخوف مسيطر على هذن الممرضات المسكينات، ما كان اكو اي ضرب او ازعاج او اثار لتعذيب. استمر هذا المجرم ياخذ كل وحده بيهن ويقتلها بالغرفه الثانيه، وكان مجموع الممرضات اللي قتلهن هن 8 ممرضات، وبقت التاسعه والاخيره واللي هي الممرضه كورزان. لكن لما اخذ الممرضه اللي هي قبل الاخيره اللي قبل كورزان، خطرت في بال كورزان فكره مجنونه، وقالت انه اني ميته ليش ما اختبئ جوا السرير بلكن ما يشوفني. هنا كورزان راحت واختبأت تحت هذا السرير اللي موجود بالغرفة، وظلت تدعو الله انه ينسى عددهن وما ينتبه لاختفائها. وفجأة هذا المجرم دخل الغرفة، لكن هاي المرة راح لجنط الممرضات وغراضها، نسى انه اكو ممرضة بقت ما قتلها، وهو يبحث عن نقود او عن اي شيء ثمين ممكن يلقاه عندهن. المهم هذا المجرم قدر ياخذ كل اللي حصله من هذين الممرضات المقتولات المسكينات ويهرب من الشقة، وبقت الممرضة كورزان تحت السرير وما تعرف شنو تسوي او ممكن وين تروح او شنو تتصرف. وبعد فترة قصيرة رن منبه الغرفة على الساعة 5 صباحا، يعني تقريبا مر على هاي الأحداث 6 ساعات بالضبط. طبعا لما رن منبه الغرفة ما كانت تعرف شنو تسوي، هل تطلع أو هل تبقى بنفس مكانها. لكن بعد فترة قصيرة كورزان قررت تجمع قواها وتطلع من المكان اللي هي بيه، ولما طلعت من تحت السرير شافت منظر ما كانت تتصور في يوم من الأيام أنه ممكن تشوف مثله. شافت جثث الممرضات صديقاتها منتشرة بكل مكان من هاي الشقة، فارتعبت من هذا المنظر وخافت تكمل طريقها، وطلعت من النافذة وهي تصرخ مثل ما لقوها الناس. طبعا كورزان قدرت توصف مواصفات هذا المجرم لرجال الشرطة، وانطت الدلائل والمميزات اللي كانت موجود على هذا المجرم، وأضافت معلومة كلش مهمة، وكان مكتوب على إيده وشم
born to raise hell، ومعناها مولود لصنع الجحيم. عممت الشرطة مواصفات هذا المجرم اللي قتل 8 ممرضات بالطعن والخنق، وإجت الإجابة سريعة من مكان قريب من شقة الممرضات. عثرت الشرطة على صورة لأحد الرجال اللي يقدم على وظيفة، وهاي الصورة تشبه المواصفات اللي انطتها الممرضة. أخذت الشرطة هاي الصورة وتوجهوا للممرضة كورزان، واللي أكدت بدورها إنه هذا هو نفس القاتل. أوكي، خلونا نتعرف على هذا المجرم ونشوف شنو السبب أو بالأساس ليش سوى هاي الجريمة. السفاح اللي ارتكب هاي المجزرة البشعة اسمه ريتشارد سبيك، وعمره 24 سنة. انتقل حديثا من ولاية تكساس قادما إلى ولاية شيكاغو، هربا من تاريخ الإجرام هناك، لأن ما شاء الله سجله الإجرامي كان متروس بالإنجازات والقتل والسرقة. ارتكب ريتشارد سبيك أكثر من 40 جريمة، ما بين قتل وسرقة وتعدي على الناس. ماكو جريمة في بالك ما سواها، وهذا كله وهو عمره 24 سنة فقط. يعني لو يوصل عمره 40 سنة الله يعلم شنو يسوي. احتمال حتى يجي قناتي ويسرقها. وما دام فتحنا موضوع القناة، اشترك بالقناة إذا كنت ما مشترك، لأن عيب بالريتشارد يجي للقناة يبوكها ويشوف مشتركيها ما عبر ال10,000. فالعيون ريتشارد اشترك بالقناة وفعل الجرس على مود توصلك التنبيهات، وانط لايك واكتب لنا تعليق حلو مثلك. مثل ما قلنا ريتشارد كان عمره 24 سنة، وترتيبه كان الابن السابع من بين 8 أخوة. توفى والده اللي كان متعلق به بشدة بسبب نوبة قلبية وهو عمره 6 سنوات. وبعد 3 سنوات تزوجت والدته وانتقلت مع زوجها الجديد، واخذت معها ريتشارد واخته الصغيرة. تعرضوا هذول الأطفال للاعتداء الجسدي واللفظي من قبل زوج أمهم السكير، ونتيجة لهذا بدأ ريتشارد يشرب الكحول بسن مبكرة من عمره. تم القبض عليه من قبل الشرطة وهو عمره 13 سنة فقط بسبب قضية سواها ما معروفة شنو، وترك المدرسة بعدها ب3 سنوات. وفي عام 1962 تزوج من فتاة اسمها شيرلي مارون، وصار عندهم طفل، وبعد 4 سنوات انتهى هذا الزواج بالطلاق. يعني بين قوسين كانت حياته من الصغر إلى الكبر ولا حتى الزواج هي فاشلة وصعبة جدا، وكان يعاني من حالة نفسية صعبة جدا، وكان يعيش وحده لأن الكل تخلى عنه. وبالرجوع للقضية فتمت المطابقة ما بين بصمات ريتشارد والبصمات اللي موجودة بملف الأمن السابق، وما بين بصماته اللي موجودة بشقة الممرضات، والنتيجة كانت مطابقة بنسبة 100%. وتمت إحالة ريتشارد إلى المحاكمة، وبعد فترة تم الحكم عليه بالإعدام بواسطة الكرسي الكهربائي، لكن المحكمة اعتبرت الحكم غير دستوري وغيروا هذا الحكم، وتم الحكم عليه بالسجن لمدة 150 سنة. لكن بعد ما قضى حوالي 25 سنة بالسجن توفى وفاة طبيعية داخل هذا السجن. أما الممرضة كورزان فعاشت حياتها طبيعي مع أسرتها وأولادها. شنو رأيكم بالحكم اللي انحكم على هذا المجرم ريتشارد؟ هل هو كان حكم مرضي؟ يعني أخذ حق هذين الممرضات خطية المسكينات، أو تشوفوه لا كان المفروض ينحكم بواسطة الكرسي الكهربائي؟ وبالنهاية انطيني رأيك بالحلقة، وانط لايك واكتب لي تعليق حلو مثلك، لأن هذا مهم جدا للقناة. في ليلة رأس السنة من عام 1945 اشتعل حريق كبير في بيت عائلة سودر بالولايات المتحدة الأمريكية، وهاي العائلة كانت مكونة من الأب والأم و10 أولاد. ابنهم الكبير كان في الجيش وقت الحريق، أما ال9 الباقين فكلهم داخل المنزل. الأب والأم نجوا من الحريق بأعجوبة ومعهم 4 فقط من الأولاد، أما ال5 الباقين فلم يستطع أحد إنقاذهم. بعد إخماد الحريق الكل توقع أن يلقون الجثث، لكن المفاجأة الكبرى هي لم يتم العثور لا على الأطفال ولا على جثثهم. اختفوا بشكل غامض إلى حد يومنا هذا. الغريب مو بالحريق نفسه، ولا بعدد الأولاد اللي نجوا منه، ولا بتوقيته اللي صار براس السنة. الموضوع أكبر من هذا بغوار، وهذا اللي راح نعرفه بالفيديو مال هذا اليوم، واللي ما راح أكشف عن التفاصيل إلا بنهاية الفيديو. فكالعادة اتأكدوا أن تكملون الفيديو للنهاية، لأن راح نعرف الأطفال وين راحوا، والحريق شنو صار صدفة أم مفتعل، وما هو سر الرسالة اللي وصلت للعائلة بعد فترة طويلة من الحريق. راح أوعدكم إنه هاي الحلقة راح تكون من أجمل الحلقات اللي سويتها بالقناة، ومن القصص الغامضة والمثيرة للفضول. وبعد ما راح تكملها راح تشوف 100 سؤال براسك ما إله حل. حضر لك كوب قهوة أو شراب ساخن وخليك مركز وياي.
قبل 50 سنة كان أي واحد يقود سيارته على طريق رقم 16، وهذا الطريق يقع بالقرب من بلدة فيديفل وسط فرجينيا. هو يقود السيارة راح يشوف لوحة كبيرة جدا، وعلى هاي اللوحة موجودة صور 5 أطفال. طبعا هذول الأطفال هم اللي فقدوا بحريق المنزل اللي هو موضوع حلقتنا اليوم. أكبرهم اسمه موريس وعمره 14 سنة، ولويس كان عمرها 9 سنوات، وجيني عمرها 8 سنوات، وبيتي عمرها 5 سنوات. وطبعا هاي القضية كانت جدا غامضة وعليها إشاعات هواي. انتم تدرون انه الإشاعات لحد يومنا هذا مستمر، والمحققين هم بيناتهم ما اتفقوا على انه الأطفال هل هم بقوا على قيد الحياة ام ماتوا بالحريق. القصة صارت في ليلة رأس عيد الميلاد من عام 1945 ميلاد. تعرض منزل عائلة سودر إلى حادث من أغرب ما يكون. العائلة تتكون من الزوج جورج سودر والزوجة جيني. بيوم الحادثة كل الأولاد كانوا بالمنزل ما عدا الابن الكبير كان يخدم بالجيش. الساعة 1 ليلا، وبهاي الليلة المشؤومة على هاي العائلة صار حريق كبير في منزلهم. قدر الأب والأم ومعهم 4 من الأولاد الخروج بالوقت المناسب. تفاجأ بدور الأب أنه بس 4 أولاد خرجوا من المنزل، وين باقي أطفالي؟ تبين أنه ال5 الباقين بقوا محشورين داخل البيت. رجع الأب للبيت مثل المجنون، كسر النافذة ودخل وصار يصيح بصوت عالي، وقام يدور عليهم بكل مكان بس ماكو أي خبر عنه. البيت بالمقابل وصل لمرحلة أنه ينهدم بالقاع، والدخان مال الحريق ملأ كل زاوية من البيت. وبعد ما دور عليهم بالطابق الأرضي وما لقاهم، طلع إلى خارج البيت وفكر أنه يجيب السلم المتحرك اللي كان موجود دائما بالحديقة على مود يصعد للطابق الثاني ويدور عليه، لكن هاي المرة ما لقى السلم، اختفى لأول مرة. على العموم حاول يفكر بخطوة ثانية، وهو يجيب الشاحنة مال الفحم اللي كان يشتغل بيها. راح للسيارة على مود يشغلها لكن ما اشتغلت. حاول أكثر من مرة أن يشغلها لكن كل محاولاته باءت بالفشل، رغم أن السيارة كانت تشتغل قبل ساعات قليلة. أكو شيء غلط قاعد يصير. السلم اختفى لأول مرة، السيارة ما تشتغل. حس أن الدنيا وقفت قبال عينه وكل المحاولات مالته فشلت. بدأ يصرخ بصوت عالي لكن بدون فائدة. راح للجيران على مود يتصلون بالدفاع المدني، لكن تفاجئوا أنه ما كان اكو اي رد على الهاتف. اتصلوا اكثر من مره وماكو اي رد. ماكو اي طريقه سواها والا فشلت بهذا اليوم. قام جارهم شغل سيارته وتوجه الى مركز الدفاع المدني اللي قريب بالبلده مالتهم، واخبرهم بكل شيء صار. للمعلومه الحريق صار بالوحده بالليل، لكن الاطفاء وصلت الساعه 8 صباحا، رغم انه مركز الاطفاء كان قريب على البيت مو كلش مسافه بعيده عنه. ومن وصلوا الدفاع المدني لقوا كل شيء منتهي، البيت بالارض. الأب والأم أخيرا اقتنعوا أنه أطفالهم كلهم ماتوا بالحريق، لكن المفاجأة الكبرى أنه بعد ما بحثوا عن جثث الأطفال ما لقوا أي أثر لهم، لاكو أي جثث ولا أي دليل أنه احترقوا داخل المنزل. الشرطة بدورها قالت أنه هذا الحريق يقدر يذوب أي حاجة قباله بسبب الفترة الطويلة اللي قضاها، و100% أنه أولادكم اختفوا مع الحريق وصاروا رماد. أما سبب الحريق الرئيسي فهو تماس كهربائي بأحد أسلاك المنزل. أصدر الطب الشرعي 5 شهادات وفيات ل5 أولاد. المفتشين والشرطة أقنعوا العائلة أن أولادهم ماتوا بالحريق، لكن عائلة سودر والأقارب المحيطين لهم ما صدقوا أن عائلتهم أو 5 أولاد يختفون بلحظة واحدة بدون أي أثر ولا حتى عظم واحد لهم. خلونا نرجع شوية لورا ونتعرف على هاي العائلة واحد ورا الثاني. ولد جورج سودر الأب في إيطاليا عام 1895، وهاجر إلى أمريكا في عام 1908، يعني وقتها كان عمره 13 سنة. وهاجر معه أخوه الأكبر إلى أمريكا، لكن بعد فترة قصيرة رجع إلى إيطاليا لسبب غير معروف. جورج بدوره عاش بأمريكا وبدأ يشتغل ويكون حياته بأمريكا. عمل بباقته في خطوط السكك الحديدية وبعدها كسائق، وبعدها أطلق عمله الخاص وهو نقل المواد، سواء كانت مواد بناء أو فحم أو أي شيء آخر. أحد الأيام دخل إلى متجر للتسوق والتقى بأحد الفتيات اللي فيما بعد تصير زوجته جين. تعرف عليها وتزوجوا وأنجبوا 10 أولاد ما بين عام 1923 إلى عام 1943. استقروا في بلدة فيديفل وسط فرجينيا، وهاي البلدة كانت تضم أكثر من عائلة مهاجرة من إيطاليا. كان جورج الأب متحفظ ما يحكي أي كلمة عن فترة الشبابة في إيطاليا. في أحد الأيام أثناء ما كان جورج بالحديقة الخارجية مر عليه رجل لأول مرة يشوفه. طبعا هذا الشخص شاف الصمامات اللي بيد جورج، وقال لجورج إنه بأحد الأيام هاي الصمامات راح تسبب بحريق كبير بهذا المنزل. فكر جورج بكلامه لكن بالأخير طنش، لأن قبل فترة هو تشيك أسلاك البيت وشاف إن ما بيهن أي مشكلة. وبعد عدة أيام إجا شخص ثاني لجورج وقال إذا تريد أبيع لك تأمين على حياتك
حياة عائلته. طبعا بذيك الفترة كان اكو مثل هاي الامور وهي تأمين على حياة الناس. المهم رفض جورج كلام هذا الشخص، وبدوره هذا الرجل غضب من جورج وقال له في يوم من الايام هذا بيتك سوف يحترق وسوف يتم تدميره بالكامل وسوف يتم قتل اطفالك جميعا. بدوره جورج طرده من البيت وقال له ابتعد منا. هذا ثاني واحد يتكلم بهالطريقة مع جورج وقال له كلام ثاني قبل لا يروح: سوف تدفع المقالات القذرة على موسوليني. طبعا اللي ما يعرف موسوليني منه، هذا سياسي ايطالي ورئيس ايطاليا بذاك الوقت وكان دكتاتور ومجرم. الواضح ان جورج فترة شبابه كان يتكلم على موسوليني، لذلك قال له سوف تدفع ثمن مقالاتك. مع مرور الوقت لاحظت العائلة انه اكو شخص يراقب اطفالهم بعد عودتهم من المدرسة، وبنفس يوم الحادثة توجهوا الاطفال للنوم بعد الانتهاء من اعياد الميلاد وتوزيع الهدايا. بعد منتصف الليل وقبل الحريق بساعة اجى اتصال هاتفي للعائلة من رقم غريب. ردت جيني على الهاتف وكانت المتصلة هي فتاة وذكرت اسم غريب بس ما فهمته جيني، وكانت اثناء المكالمة تضحك بصوت عالي. بدورها جيني قالت لها انه هي غلطانة بالرقم وغلقت الهاتف. بعدها جيني لاحظت انه انوار المنزل مشتغل، فكرت انه اطفالهم هم السبب فراحت طفتهم للمرة الثانية ورجعت للنوم. وبعد نومها بساعة واحدة فقط اشتعل الحريق، وبهاي الليلة فقدوا 5 أطفال. طبعا هم ما كانوا مقتنعين ان فقدوا اطفالهم بالحريق. جيني سوت اكثر من تجربه على عظام الحيوانات وحرقت، واستفسرت من اصحاب الاختصاص عن ذوبان العظام وهاي، وقالوا لها لازم يكون الحريق مستمر اكثر من ساعتين متواصله وبدرجه حراره تصل الى 2000 الا تختفي العظام. لكن الحريق ما استمر اكثر من ساعه، استمر 45 دقيقه فقط. بدوره جورج اخبر عامل الهواتف ان اسلاك الهاتف تم قطعها بالعمد، وبعد فتره طلع شاهد وقال له انه شفت رجال يبعث بسياره في مكان الحريق ويقصد بيها سيارة الفحم مال جورج، وقال له شفته يفكك بالمحرك ويمزق بأسلاك السيارة. وبعد فترة طلعت امرأة وقالت شفت سيارة مرت واني اشاهد الحريق من مكان بعيد وبيها 5 أطفال يباعون على الحريق من بعيد وهم خايفين، والأطفال دول يشبهون الأطفال اللي نشرتهم عائلة سودر بالجرائم. واكو امرأة ثانية كانت تشتغل بأحد الفنادق تقول لما شفت صور الأطفال بالجرائم تذكرت اني شفتهم بعد اسبوع من الحريق، وقالت ان الأطفال شفتهم برفقة امرأتين ورجلين وكانوا من الأصول الإيطالية، عرفتهم من لهجتهم وملابسهم. وتقول إنه حاولت ألاعب الأطفال وأمزح وياهم، يعني مثل أي واحد يشوف طفل بالشارع أو بأي مكان. تقول فجأة هذول الرجلين صاحوا ببكي وبعدوا الأطفال عني، مع إنه أنا ما سويت شيء. وعلى طول ثاني يوم من الصباح الباكر طلعوا من الفندق ومعهم الأطفال. بدور الأب والأم طلبوا من رئيس الشرطة والمحققين يرجعون يحققون بالحادثة مرة ثانية، لكن رفضوا رفض تام وقالوا إن القضية انسدت للأبد. بعدها اضطرت العائلة إنه تلجأ إلى محقق خاص على حسابه، واسم هذا المحقق كان تيزلي. اكتشف هذا المحقق أن الرجل اللي إجا جورج وقال له سوي تأمين على عائلته كان عضو في هيئة المحلفين بالتحقيقات الجنائية، وهاي الهيئة هي اللي صرحت أن الحريق صار بسبب تماس كهربائي. صار المحقق والعائلة يبحثون أكثر وأكثر ولو على شيء بسيط، واستمروا بالبحث لحد ما لقوا عظم فقرة لشخص، وقالوا بدورهم أن هاي العظمة ممكن تكون أحد الأطفال. لكن بعد التحليل تبين أن هذا العظم يعود إلى شخص عمره من 16 إلى 17 سنة، وممكن يوصل عمره إلى 20 سنة لكن مو أقل من 16 سنة. وأكبر أولاد هاي العائلة اللي فقدوا بالحريق كان عمره 14 سنة، يعني هذا العظم ما يعود لهم وما يدرون من وين اجى. هاي العائلة فقدت الأمل كليا على حياة أولادهم، وحطوا لوحة إعلانات على طريق رقم 16 اللي قلت لكم عليه من بداية الحلقة، وبيها جميع صور أطفالهم المفقودين، وحطوا مبلغ $5000 لأي شخص ينطي ولو معلومة بسيطة عن أولاده. وبعد فترة قصيرة ضاعفوا المبلغ إلى $10,000. وفي عام 1968 وبعد أكثر من 20 سنة من الحادثة راحت جيني لصندوق البريد على مود تستلم الرسائل، ولقى ظرف داخل الصندوق، وكان هذا الظرف مرسول إلها قصيص ومكتوب عليه إنه جاي من ولاية كنتاكي، وما كان على هذا الظرف أي عنوان أرجاع على مود إذا ما حد استلمه يرجع أو يعرفون منه دز. المهم فتحت الظرف ولقت صورة لشاب تقريبا عمره 20 سنة، وعلى جانب الصورة مكتوبة ملاحظة. تخيلوا شنو المكتوب بالرسالة: لويس سودر، يعني هو اللي أرسل هاي الرسالة. ولويس كان هو واحد من الأولاد اللي مفقودين بالحادث، وكاتب أنا أحب أخي فرانك. طبعا هنا الأم انصدمت صدمة كبيرة وراحت أخبرت زوجها. جورج بدوره شاف الصورة وقارنها مع صورة لويس ابنه من كان صغير، وشافه فعلا يشبه لويس، الشعر، عيون، الخشم، يعني ينطي ملامح له شوي. حاولوا يوصفون المرسل هذا البريد لكن فشلوا بكل الطرق لأن ما كان بيه أي عنوان. بعدها قام الأب بتغيير اللوحة الكبيرة وحط صورة لويس
لويس وهو كبير، وكذلك خلى الرسالة بشكل كبير جوا الصورة، لعل وعسى الشخص اللي يشوفها أو لويس نفسه يشوفها ويرجع إلى عائلته. العائلة رادوا يعرفون بس معلومة واحدة، هل هم ماتوا فعلا أو بعدهم على قيد الحياة. طبعا الأب توفى في نهاية عام 1968 بدون أن يعرف مصير أطفاله. بقت جيني وحدها عايشة بحزن كبير على فقدان زوجها وأطفاله. في عام 1989 توفت جيني أيضا. رحلت جيني ورحل جورج عن الحياة بدون أن يعرفون مصير أطفال. طبعا أولادهم وأحفادهم من بعدهم واصلوا البحث بهاي القضية وتوصلوا إلى نظريات خاصة به، وذكروا أن جورج الأب حاولت المافيا الإيطالية وقتها أنه تجندعتهم، لكنه رفض تام، وحاولوا أن يبتزونه أكثر من مرة، وقدر بوقتها الهرب إلى أمريكا. وأن الأطفال تم اختطافهم عن طريق شخص يعرف جورج. دخل للبيت من الباب الأمامي وأخبر الأطفال أن البيت راح يحترق بالكامل. أخذ الأطفال للخارج وبدوره قام بإحراق المنزل، وأخذ الأولاد بكل سهولة ومشى. هذا التفسير اللي قالوه أولاد وأحفاد جورج. سيلفيا سودر هي آخر المتبقين من عائلة آل سودر، وكانت رضيعة وقت الحادث، واليوم عمرها تقريبا 72 سنة. تقول سيلفيا: لا أعتقد أن أشقائي ماتوا بالحريق، إلى حد يومنا هذا ما حد يعرف الأطفال وين. وما زال البحث مستمر من قبل سيلفيا وأحفاد آل سودر. أريد كل واحد منكم يكتب لي النظرية اللي يشوفها صح بالتعليقات بهاي القضية. تخيل نفسك ترخطف وانت عمرك يومين فقط، تخطفك الممرضة اللي بالمستشفى، تروح الايام وتجي، وبعد مرور 17 سنة ترجعك صورة سيلفي مع صديقك الى احضان امك وابوك الحقيقيين. هاي من اكثر القصص المؤثرة اللي راح تسمعها بحياتك، فتأكد انك تكمل الفيديو للنهاية، ولا تنسون ان تدعمونا باللايك والتعليق تشجيعا منكم أنا. ويلا خلينا نروح نبلش بالقصة. في عام 1997 في كيب تاون في دولة جنوب أفريقيا، سيليست وزوجها مورنيه كانوا ينتظرون أول مولود بالعائلة، أول طفل بالعائلة. وفي 28 أبريل من عام 1997 إجا هذا اليوم اللي منتظرينه من زمان، وهو يوم الولادة. وبالفعل راحت الأم للمستشفى وولدت طفلة جميلة وسمتها زيفي. سيليست ولدت ولادة قيصرية، يعني كانت ولادتها صعبة شوي، ولهذا السبب هي بقت بالمستشفى الكم يوم على مود تتعالج وترتاح. وباليوم الثالث اللي هي موجودة بيه بالمستشفى صارت وياها شغلة ما كانت متوقعتها أبد. بهذا اليوم سيليست خلت طفلتها بسرير الأطفال اللي بجانب سريرها مباشرة، وكانت تعبانة جدا، ولهذا السبب هي غطت في نوم عميق. وبعد فترة قصيرة قعدت سيليست على صياح وحدة من الممرضات تقعد بيها من النوم وتسألها عن الطفلة، وتقولها الطفلة راحت وين؟ الطفلة راحت وين؟ الأم جاوبتها وقالت لها أنا استوني نيمتها على السرير اللي بصف، بس الممرضة جاوبتها وقالت لها إنه الطفلة ما موجودة مكانها. دوروا بكل مكان بالمستشفى بس ما لقوا لها اي اثر، وبلغوا الشرطه بالحادث. الشرطه لما اجوا دوروا بكل مكان، طوقوا المكان خارج المستشفى بس بدون فائده. طفله اختفت من الوجود، وكانما ماكو طفله اسمها زيفيني مولوده بهاي المستشفى. لكن وهم يدورون لقوا بعض الحاجات اللي قالوا لها علاقه باختفاء الطفله. هم وجدوا ملابس الطفله وبسطها حقيبه نسائيه فارغه والمخده، وكل هاي الاشياء وجدوها في ممر المستشفى. وهذا الممر الغرض منه دخول النساء الحوامل الى جناح الولاده مباشره وبشكل سريع. وللاسف بهذا الوقت ما كانت اكو اي كاميرات مراقبه بالمستشفى. المحققين لما نتكلموا مع الام سيليست بهاي القضيه قالت لهم انا اثناء النوم كنت قلقانه وما مرتاحه بنومي. شايفين نفسكم من تتعبون وتكونون قلقانين، تنام وترجع تقعد وبعدين ترجع تنام وانت ما تدري بنفسك. المهم وهي بهاي الحاله شافت اكو ممرضه واقفه بجانب سرير طفلتها. الممرضه لما شافت الام قاعده قالت لها انت تعبانه وتحتاجين للراحه، فارجعي نامي واخذي راحتك. وقعدت تطمن بيها على مود تنفذ خطتها. وبالفعل رجعت هاي الام ونامت، بس للاسف كان هذا اسوأ قرار تتخذه بحياتها لما نامت وعافت طفلتها. طبعا هي ما كانت تدري شنو راح يصير وياها. المهم الشرطه استجوبوا كل الامهات اللي كانوا بالمستشفى، ووحده من الامهات هاي كانت عندها قصه مثيره للاهتمام. قالت انه هي اثناء ما طلعت من غرفتها لقضاء بعض الحاجات، تقول لما رجعت الغرفه مالتي لقيت وحده من الممرضات شايله الطفله مالتي، ولما سالتها عن سبب تواجدها
سألتها هنا وخاصة يم الطفلة بكل بساطة جاوبتها إنه الطفلة كانت تبكي وأنا هنا على مود أسكتها. تقول الأم أنا ما ارتاحت بطريقة كلامها ولا ردة فعلها لما شافت. السيناريو اللي استنتجوه الشرطة من خلال هاي الحادثة إنه هاي الممرضة أو المرأة اللي سوت نفسها ممرض استخدمت المخدة اللي لقوها بالجناح الخاص بالولادة. هي حطت المخدة جوا ملابسها أو على بطن على مود تبين نفسها حامل أو ما حد يشك بيها أثناء الدخول. وحدة حامل ما حد راح يسألها وين رايحة وين جاية. بعد ما دخلت جناح الولادة لبست ملابس الممرضات على مود تدخل غرفة الأمهات بدون أن يشك بيها أي أحد. وبعد ما أخذت زفني رمت المخدة وطلعت من الممر للشارع. بس السؤال هنا ليش هاي المرأة خطفت زفني دون الأطفال البقية؟ هل رادت الطفلة إلها أو ممكن تبيعها إلى ناس آخرين؟ عائلة الطفلة زفني اللي هم سيليست ومورنين كانوا مقتنعين إنه اللي أخذ طفلتهم زفني كان مسوي خطة دقيقة جدا على مود ياخذها بدون أن يدري أي أحد بيه. وهي ما كانت تريد طفلة معينة، لا أي طفلة موجودة هناك. والدليل على كلامنا هذا هي المرأة اللي شافت طفلتها شايلتها واحدة من الممرضات أثناء رجوعها للغرفة. المهم بعد يومين من اختفاء الطفلة زفني الشرطة ما توصلوا لأي شيء جديد غير الأشياء اللي لقوها بالمستشفى. الأم سيليست رجعت للبيت وهي بحالة صدمة قوية وما مصدقة باللي صار. فرحتها حرفيا تحولت إلى كابوس مرعب. وسائل الإعلام تكلمت عن هاي القضية، تقريبا كل جنوب أفريقيا عرفوا بهاي القصة. المهم عدى كم أسبوع وفجأة نزل خيط جديد. وحدة بلغت الشرطة إن جيرانهم صار عندهم طفل فجأة وهم أصلا ما شافوها حامل من قبل، والطفلة اللي عندهم تشبه زفن. الشرطة مباشرة راحوا البيت هذول الناس بس اكتشفوا إنه هذا الطفل ولد مو بنت. ومرت السنين وما حد يعرف راحت وين أو مصيرها شنو. وبقت عائلتها كل سنة تحتفل بعيد ميلاد وعدهم أمل إنه ممكن فد يوم يلقون طفلتهم. ومرت السنين سيليست ومورني رزقوا بثلاث أطفال، لكن للأسف الزوجين انفصلوا بعد فترة قصيرة. وبالرغم من انفصالهم هم ظلوا يحتفلون بعيد ميلاد زفني بنتهم مع أطفالهم البقية. وبعد 12 سنة وتحديدا في عام 2009 وحدة اتصلت بتليفون سيليست قالت لها أنا أعرف شنو اللي صار، وطلبت منها مبلغ $70,000 على مود تقلها بالحقيقة. المهم سيليست أول ما خلصت المكالمة اتصلت بالشرطة وقالت لهم باللي صار. والشرطة راحوا بيوم المقابلة للمكان وظلوا يراقبون من بعيد. بس هاي المرأة ما اجت على الموعد، طنشت الموضوع من الأساس. احتمال شكت بسيليست وخافت منها انه تخبر الشرطة، او هي عرفت مكان الشرطة او شافتهم من بعيد وهربوا. المهم هم تعقبوا رقم الهاتف واكتشفوا انه اسمها راندا دوبلي، وعرفوا مكان سكن ودروا انه هي ساكنة بجوار بيت ام سيليست. هي كانت تعرف بقصة سيليست بالتفصيل وتعرف ايش قد ممكن تنطي فلوس بس على مود ترجع طفلتها، فهي حبت تستغل هذا الموضوع وتبتسهم بالفلوس. هذا غير انه الشرطة لما راحوا عندها للبيت ما لقوا اي طفل، وانحكم عليها بالاقامة الجبرية لمدة 3 سنوات مع دفع غرامة مالية و600 ساعة من الاعمال لخدمة المجتمع، يعني تخدم ببلاش، يعني تنظف الشارع، تشتغل في اماكن خيرية، وهذا كله بدون مقابل. هنا أحداث القصة راح تاخذ غير مجرى، لأن بسنة 2015 ابنة سيليست ومورنين اللي اسمها كاسيدي انولدت بعد فترة من اختطاف زفني وكان عمرها 14 سنة. ولما درست بأول سنة من المرحلة الثانوية تعرفت على هواي صديقات، وحدة منهن عمرها 17 سنة، وهاي البنت كانت بالسنة الأخيرة من المرحلة الثانوية واسمها ميشيل سالمون. المهم هذن البنات أول ما شافن نفسهن حبن بعض وصارن صديقات مقربات، كانن حاسات إنه هن وحدة تعرف الثانية من زمان بس ما يدرن ليش، هو مجرد احساس، لدرجة انه حتى زمايلهم بالمدرسة كانوا يظنون انه هن خوات، حتى اكو درجة كبيرة من التشابه بين سيليست ومورنين لما سمعوا من ابنتهم انه اكو وحدة تشبهها بالمدرسة. الموضوع شدهم وكانوا يردون يعرفون اكثر عن هاي البنية. ابنتهم كاسيدي شوفتهم صورة سيلفي التقطتها مع هاي البنت بالمدرسة. سيليست ومورنين لما شافوا الصورة قالوا فعلا هاي البنية تشبهج كثيرا، وشكوا انه ممكن تكون هاي ابنتهم اللي يدورون عليها من زمان. مهم والد كاسيدي اللي هو مورنيه او زوجته سيليست قرروا انه يشوفون هاي البنيه وجها لوجه، يعني يلتقون بها ويسولفون وياها ويتعرفون عليها اكثر، لانهم كانوا شاكين بصوره كبيره انه هاي ابنتهم الضايعه. المهم بعد خروجهم مع هاي البنت ولما سولفوا وياهم احساسهم بدا يكبر اكثر واكثر، وخطرت على بالهم فكره انه يخلون ابنتهم كاسيدي تسالها عن تاريخ ميلادها بالضبط. وفعلا لما سلتها قالت لها انه هي مولوده في 30 ابريل من عام 1997. مرت الايام طبيعي
طبيعي مثل كالعادة، لكن بعد مرور فترة كم أسبوع هاي البنت ميشيل كانت داخلة بإحدى المحاضرات بالمدرسة. فجأة اجاها واحد من إدارة المدرسة وقالها لازم ترحين الغرفة المدير. هي ما كانت تعرف ليش رايحة أو هو أصلا شنو يريد منها، ولما وصلت شافت اثنين من موظفين الخدمة الاجتماعية منتظريها هناك، وهذا لأن سيليست ومورنيه لما عرفوا تاريخ ميلادها بلغوا الشرطة، والشرطة حققوا مع عائلة ميشيل، واللي اكتشفوه من خلال التحقيقات هو اللي خلاهم يدزون اثنين من موظفين الخدمة الاجتماعية. واحد من الموظفين هذول قال لها انت هم تعرفين قصة اختفاء الطفل الزفني واللي انخطفت بتاريخ كذا ومن مستشفى كذا؟ جاوبتهم ميشيل وقالت لهم لا، وهي ما تعرف اصلا ليش سألوها هذا السؤال. وسألها مرة ثانية وقال لها انت هم تعرفين باي مستشفى انولدتي؟ جاوبتها بلا، وانطت اسم المستشفى اللي شافتها مرة من المرات بتاريخ شهادة ميلاد، وقالوا لها انه اسمك اصلا ما موجود بسجلات هاي المستشفى اللي موجود بتاريخ ميلاد. ولما سمعت منهم هذا الحكي استغربت وما عرفت اصلا عن شنو يحكون. المهم طلبوا منها انه ياخذون عينة DNA، وما كان عندها اي شك انه ممكن يطلعون ابوها ليفونا ومايكل اللي عاشوا وياهم طول عمرهم مو ابواها الحقيقيين. وقالت لهم انه امها ليفونا ام جيدة وعمرها ما كذبت عليه وهي تعاملها احسن معاملة، كذلك ابوها مايكل يعاملها احسن معاملة، والاثنين هم يحبوها جدا. ولما طلع تحليل DNA هنا كانت الصدمة القوية، اكتشفوا انه ميشيل سولومون هي نفسها الطفلة زيفيني اللي انخطفت وهي عمرها 3 أيام. طبعا ما حصدق انه من خلال صورة سيلفي تنحل قضية عمرها اكثر من 17 سنة، وانه اختها الصغيرة تداوم وياها بنفس المدرسة بدون ان تدري. لا، والاغرب من هذا انه طول هاي السنين كانت عايشة على بعد 3 أميال من بيت عائلتها الحقيقية. طبعا بعد ظهور تحليل DNA المفروض من زيفيني ما تعيش ببيت ليفونا ومايك، لان حاليا يعتبرون مو بيت عائلتها، لذلك هي قعدت في بيت خاص بالخدمة المجتمعية لمدة 3 أشهر لحد ما تكمل السن القانوني وهو عمره 18، وبعدها تقرر بكيف. وهذا غير انه هم قضوا على ليفونا ومايكل على مود يحققون وياهم بهاي القضية. طبعا بهذا الوقت ميشيل كانت بصدمة قوية، فهي كانت تريد تشوف ليفونا على مود تعرف الحقيقة منه، والشرطة رتبوا لقاء رسمي ما بين ميشيل وابواه الحقيقيين اللي هم سيليست ومورنيه. طبعا سيليست ومورنيه ما كان عندهم اي كلام يعبر عن المشاعر اللي هم يحسون به بعد ما اخيرا عثروا على بنتهم المفقودة. كانوا يقولون انه هم اول ما شافوا ميشيل حسوا انه هاي ابنتهم. ليفونا حاليا بالحبس، لكن الشرطة ما كانوا متأكدين اذا كان مايكل مشاركها بهاي الجريمة او لا، لذلك هو بقى خارج السجن على مود يحققون وياه بعد اكثر. والعجيب بالموضوع انه من خلال التحقيقات مع مايكل قال انه ميشيل بنتي، واصلا هي شلون مو بنت، وكانت واضحة عليه الصدمة وما يعرف شنو الحقيقة. الشرطة بعد ما حققوا اكثر واجروا بعض التحريات اكتشفوا انه ليفونا كانت حامل ببقتها، بس هي فقدت الطفل مالتها او صار عندها اسقاط. قررت تروح للمستشفى وتخطف اي طفل هناك على مود تعوض ابنها اللي مات، بس هي اللي سوتها خلت ام ثانية تعاني نفس الشعور، بل اسوأ من هذا الشعور، لان هاي الام ما كانت تعرف مصير طفلتها. هسه نجي للتبرير اللي قالته ليفونا على خطف الطفل، واللي كان غريب الصراحة. ليفونا تقول هي ما سوت شيء غلط، كل المشكلة اللي عندها انه هي ما عندها قدرة على الانجاب، فهي كانت تتعالج من هذا الموضوع لكن بدون فائدة، وكانت تتمنى انه تتبنى طفل، وهي اصلا ما اخذت الطفلة وانما اخذها شخص ثاني. تقول اثناء ما كنت تتعالج من العقم باحد المراكز، كانت بهذا المركز وحدة اسمها سيلفيا، عرضت علي طفلة للتبني وقالت لي انه اهلها ما يردوه. ليفونا تقول اول ما سمعت هذا الخبر منها وافقت على طول، وكنت اريد هاي الطفلة باي شكل من الاشكال. تقول توعدت وياها محطة القطار واخذتها منها هناك. الشرطة بعد التحريات اللي سووها اثبتوا انه كلامها كله غلط وما له اي اساس من الصحة، وماكو وحدة اصلا اسمها سيلفيا بهذا المركز، ولو كان شافوا اسمها مسجل بسجلات المركز كذبونه او موظف. وبعام 2015 بدت المحاكمة مع ليفونا، واغسطس من عام 2016 انحكم عليها بالسجن لمدة 10 سنوات. القاضي يقول انه ليفونا خطفت الطفل بدون اي احساس بالذنب، والمدعي العام بالمحكمة كان يقول انه ليفونا كانت تريد تبين انه هي ضحية وما عندها ذنب. وبعد كم شهر من اصدار الحكم ميشيل راحت تزورها بالسجن وقالت لها اذا ترديني ابقى وياك على علاقة طيبة لازم تقولي لي بالحقيقة. طبعا ميشيل كانت جدا متاثرة باللي صار، وكانت تريد بس تعرف الحقيقة من ليفونا، وبدل ما تقولها بالحقيقة وتعترف لها قعدت تنطيها نصائح بالحمل، وقالت لها انه ممكن في يوم من الايام اقول لك بالحقيقة. كانت مصرة انه هي ما سوت شيء غلط. ميشيل بال 2015 الفت كتاب اسمه تو ماذر وان توتر، وكان قصة حقيقية. هاي البنية احتفظت باسم ميشيل واحتفظت باسم زيفيني، لان ميشيل هو الاسم اللي تربت عليه، اما زيفيني فهو اسمها الحقيقي. قالت انه هي اول مرة كرهت ابواها الحقيقيين لان دخلوا ليفونا امها للسجن، بس حاليا وخصوصا بعد ما انجبت طفل ادركت احساس الاهل بعد فقدان الابناء. اما ليفونا فهي لحد الان موجودة بالسجن وما اعترفت لاي احد
وحتى لزوجها مايكل. سيليستا ومورنيه قالوا عمرهم ما راح يسامحون ليفونا على اللي سوته لأن حرمتهم من ابنتهم طوال هاي السنين. واللي يقهر هذا الموضوع أكثر إنه بعد ما عثروا أخيرا على ابنتهم، ميشيل لقى الصعوبة إنه تتأقلم على الوضع الجديد لأن سيليستا ومورنيه كانوا يعتبرون أغراب عنه، ولقت صعوبة إنه تعيش وياهم، فعاشت مع أبوها مايكل اللي شافته إنه هو اللي رباها ومرتبطة بيه وتحبه. برأيي الشخصي إنه ليفونا هي اللي خطفت الطفل، لأن زيفيني لما انخطفت صورتها انتشرت بكل وسائل الإعلام. فعلى سبيل المثال لو واحد انطاك طفل وتكتشف إنه ما عنده أي أوراق رسمية، أنت على طول راح تشك بالموضوع. يعني هي لو كلامها كان صحيح وكان عندها ضمير شوية كانت تقدر تبلغ الشرطة باللي صار. فأني أشوف اعترافاتها وكلامها اللي حكتها كله كذب. هاي القصة سووا عنها مسلسل ينعرض حاليا على النتفليكس واسمه بلود أند واتر. اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، هل ليفونا تشوفوها هي اللي خطفت الطفلة أو كلامها صحيح إنه هي عرفتها من خلال المركز وأخذت الطفلة لأنه حطت القطار على أنها طفلة للتبني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم قصتنا كلش حلوة ومؤثرة وبيها حكمة. أنا ما أحب أضيع وقتك الثمين بأشياء تافهة وما بيها معنى. هاي القصة اليوم أنا متأكد 100% راح تستفاد من عندها هواي. حدثت بأحد المدن العراقية ويرويها قاضي متقاعد. هاي القصة كتبها هذا القاضي في مذكراته، وأنا جبت لك هاي القصة حرفيا من هاي المذكرات بدون لا زيادة ولا نقصان، يعني قصة حقيقية 100%. قصتنا اليوم صارت شخصيا قدام هذا القاضي، البيت جيرانه، يعني البيت الملاصق لدار هذا القاضي، وتتحدث عن رجل فقير كان عايش بأحد المدن العراقية وكان عمله بقال يبيع الخضروات، وكانت عائلته مؤلفة من 5 أولاد وزوجته وخوات 2 وأمه الطاعنة بالسن، ووالده كان متوفي. أما داره فكانت عبارة عن خرابة، غرفة واحدة تحيط فيها الأنقاض، وهاي العائلة الوحدة كلها تنام بهاي الغرفة وتاكل وتشرب وتمارس أعمال. لكن هاي العائلة حسب كلام القاضي كانت عايشة بسعادة رغم قلة الإمكانيات. وكان هذا الرجل يذهب الصبح للعمل ويرجع بعد غروب الشمس، وإذا عاد هذا الرجل بعد غروب الشمس للبيت يجيب وياه بعد الخضروات والخبز واللحم، والعائلة كلها تستقبله بأفراح وأهازيج. ما كان يجيب اللحم كل يوميا إلا إذا كان ربحه من الحانوت زين، وإذا كان شغله مو زين يجيب بعض الخضروات الباقية والزايدة من هذا الحانوت للبيت. يقول هذا القاضي أنا كنت كل يوميا أقعد بالحديقة المجاورة لمنزل هذا الجيران وأسمع فرحتهم بعودة أبوه، يتلقونه من الباب بفرح وياخذون الأكل منه ويطبخون، وكنت أنا أشتم ريحة الأكل من بيتهم، وأنا من يمي أنبسط وأفرح بعودة هذا الأبو كأنما أبوي رجع من العمل وجايب لي هدية. هذا القاضي يقول كانت علاقتي بهم طيبة، أزورهم بين فترة وفترة وأطمن على صحتهم، وكنت كثيرا ما أحب أن أعيش بسعادة مثلهم. واستمر هذا الوضع على حاله لسنوات. لكن القاضي يقول في أحد الأيام وأنا جالس بالحديقة سمعت صوت صراخ وعويل يجي من هذا البيت. طلعت حال الجيران على مود أشوف شنو هذا مصدر الصوت، وإذا بجهاز الأمن أو الشرطة حاملين على أكتافهم جثة نعش، وهاي الجثة كانت الوالد هاي العائلة، وإذا بالزوجة والأطفال والأم والأخوات يبكون بالشارع، لأن هاي العائلة ما كان عندهم أحد غير هذا الوالد المعين الوحيد. لكن سبحان الله تغيرت حالة هاي العائلة 180 درجة بعد موت والدهم. هذا الرجل كعادته أغلق حانوته بعد انتهاء العمل وراح للقصاب على مود يشتري لحم، وراح للخباز يشتري خبز، وهو حامل بعض خضرواته من دكانه، فأراد عبور الشارع فدهسته سيارة طائشة ومات بنفس اللحظة. جمعوا الأهالي حول النعش وجمعنا المال على مود نغطي تكاليف الدفن، وأنفقنا المال على تجهيز الدفن وانطينا الزايد لهاي العائلة. لكن يقول هذا المبلغ اللي انطيناه لهاي العائلة كان بسيط جدا. بعد وفاة والد هاي الأسرة مر يوم، يومين، 3 أيام، أسبوع، والمال اللي عندهم كله خلص. وكان أكبر أولاد هاي الأسرة عمره 15 سنة، كان بالأول متوسط. وهاي العائلة ما كانت عندها حل غير إنه هذا الولد يترك الدراسة ويفتح محل أبوه. فأمه قالت له لو تبقى بالدراسة ونموت من الجوع لو ترجع تفتح دكان أبوك وتحل محل. وفعلا هذا الولد ترك الدراسة وثاني يوم رجع فتح دكان والده، وبدأ يشتغل مثل والده، يروح الصبح ويرجع بالليل ويجيب بعض الحاجات لهاي العائلة. لكن يقول الابتسامة غابت عن هاي العائلة والضحكة اختفت للأبد، ودفنوا سعادتهم مع فقيدهم الرائع. الولد أكيد حاول بكل الطرق أن يسد مكان أبوه، لكن تدرون أنتم الوالد ما يتعوض أبد. مرت الأيام ثقيلة على هاي العائلة وانقضت 3 سنوات أخرى، وصار عمر الولد 18 سنة. وتعرفون أنتم النظام العراقي سابقا تجنيد إلزامي ما تجنيد إلزامي، يعني إذا الولد ما عنده دراسة فمن يصير عمره 18 سنة يروح للجيش. فقالوا أن هذا الولد لازم يحضر للتجنيد وإلا هناك عقوبات وسجن وهاي الأمور كلها. قعدت هاي
العائلة على مود تتشاور وتشوف شنو تسوي، الأم والخوات والجدة. فقالوا ماكو غير إنه أخوه الأصغر هو اللي يكمش الدكان مكانه. لكن هذا الولد كان بالصف الخامس الإعدادي، يعني ما بقى له شيء ويروح للسادس إعدادي ويكمل ويلتحق بالكلية. قالوا الأفضل إنه نخليه يكمل الدراسة، شنو ذنبه هذا المسكين. المهم هذا الابن راح التحق بالجيش بمدينة ثانية غير المدينة اللي هو ساكن بها، تبعد عن مدينته حوالي ساعتين إلى ساعتين ونص، يعني 250 كيلو تقريبا. وأثناء تدريب هذا الولد بالجيش لاحظ أحد الضباط أن هذا الولد تصرفاته غريبة، يشوفه مذهول ويفكره هواي ويحكي ويا نفسه، يعني كان حاضر بس بجسده غايب بفكره. هذا الضابط مرة ينصحه مرة يعاقبه مرة يعلمه، فشاف انه هذا الشيء ما قاعد يفيده يا ابد، باله مو يم التدريب ابد، يم امه يم خواته يم بيته. الضابط قال لازم اعرف شنو قصة هذا الولد. قال له تعال انت شبيك، شنو قصتك، لازم تحكي لي اليوم شبيك. هذا الولد حكى للضابط كل شيء، قال له انا قصتي كذا وكذا، ابوي مات وانا وقفت بمكان ابوي بالدكان وبعدين التحقت وياكم وعفت عائلتي بدون معين. الضابط بعد ما سمع هاي القصة كلش حزن على هذا الولد وقال له انا اسف واعتذر منك، وما كنت اعرف انه انت شايل هموم الدنيا كلها فوق راسك. بعد ما عرف قصة هذا الولد راح الآمر السرية مالته وعرض مشكلة هذا الولد، قال لهم إن هذا الولد لازم يبقى بالمطبخ، ما أقدر أخليه بالميدان والأسلحة، أفضل إله وإنه. قالوا له أوكي نخليه، وفعلا خلوه مطبخ الجيش، يعني يقطع اللحم ويوزع الطعام للجنود وغيرها. أما العائلة بعد ما راح ابنهم فما كانت حالتهم أحسن من حالة ابن. والدة هاي العائلة حالتها مثل حالة ابنها، يعني هم قلقانة وتفكر وحايرة شنو تسوي. الفلوس اللي عندها كلها خلصت، الأكل كله خلص، الوضع كلش تعبان. فوصلت الحل انه تروح لأحد سماسرة العقار اللي يشتغلون ببيع وشراء البيوت. قالت له انه اني اريد ارهن هذا البيت بس على مود ناكل ونشرب. قال لها موافق بس بشرط انه ترجعي لي المبلغ بعد شهر كامل، وبيناتنا عقد اذا ما رجعتي لي هذا المبلغ هذا البيت راح اسحبه من عندك. المرة هاي وافقت على هذا الشرط لان ما عندها غير حل، الوضعية مالتها تعبانة، اطفالها مو مال شغل ابد، هنت الدار مقابل 50 دينار وهو كان يسوى أكثر من 400 دينار ببقى. بعدين هاي المرة فكرت إنه أنا منين أجيب هذا المال خلال شهر، إنه أني أطفالي أبد مو مع شغل، فقررت إنه تبيع البيت كامل. فقالت إحنا ميتين من الجوع ميتين، أحسن شيء إنه أني أبيع الدار. وفعلا باعت هذا الدار مقابل 400 دينار، وقضت 29 يوم على إجراءات النقل والوثيقة ونقل الملكية للمالك الجديد. يعني هي المسكينة خلال هاي 29 يوم ركضت بإيديها ورجليها ليل مع نهار على مود تكمل إجراءات النقل وتستلم 400 دينار. ليش كانت مستعجلة كل هذا الوقت على مود تستلم الفلوس وتحول للمالك الجديد؟ السبب إنه الجيش كان منطيها مهلة شهر واحد إذا تريد تنطي بدل، والبدل معناه إنه أنت تعطي مبلغ من المال على مود يعفيك من التجنيد. كانت قبل قيمة البدل تقريبا أكثر من 100 دينار، انطوها مجال شهر واحد، إذا ما أنطت هذا المبلغ كامل ابنها راح يقضي 3 سنين بالتجنيد الإلزام، وإذا تأخرت يوم واحد راح يروح عليها كل. وقالت إنه أنا إن شاء الله ألحق. وكان دوام ابنها بغير محافظة، تبعد 250 كيلو تقريبا من ساعتين إلى 3، وفعلا أخذت وياها ال 400 دينار كاملة على مود تنطي 100 دينار وتطلع ابن. راحت للجراج مال السيارات اللي تنقل الركاب، وكان بوقتها الوقت ليل، يعني طلعت حوالي الساعة 6 بالليل أو 7 على مود توصل ثاني يوم من الصبح بداية الدوام ساعة ب8، لأن أنتم تدرون وقت نهاية الدوام 1 الظهر، فما كان عندها غير حل، لازم تطلع من الليل على مود تلحق. المهم راحت للجراج، انتظرت ساعة ساعتين 3 وركاب ماكو بس سواق التكاسي موجودين. وتدرون انتم السائق ما يطلع اذا نفر واحد او نفرين الا تقبض السيارة. شافت ان الوقت تأخر عليها كلش وعبرية ابد ماكو بس السواق باقي، فحاجت احد السواق اللي هناك وقالت له انه اني استأجر السيارة كاملة بس اخذني هسه. قالها اوكي ماكو مشكلة، صعدها بالسيارة وانطلق للمكان المحدد. طبعا الطريق او المدينة المقصودة كانت بيناتهم وادي اسمه سحيق، يعني طريق خطر ووعر ومنطقة جبلية وتحيط به الحيوانات المفترسة من كل جانب. هم بالطريق سألها هذا السائق انه انت شنو قصتك؟ ليش مستعجلة؟ ليش دفعت فلوس النفرات كاملة؟ مسكينة قالت له بالقصة كاملة، وقالت له انه هي شايلة 400 دينار وراح تنطي 100 دينار على مود تطلع ابن. راعي التاكسي من سمع هاي المرة شايلة 400 دينار ومبلغ 400 دينار مو بسيط كان بوقتها، لا مبلغ كبير كله، بدأ الشيطان يلعب براسه ويوسوس له. وتدرون انه انتم طريق مظلم ونص الليل وما روحتها ومارين ببادي مظلم وماكو اي احد هنا، قال لازم اقضي عليها واخذ هاي الفلوس. وفعلا وقف بذاك الوادي على جانب الطريق
والمرة مذهولة ما تعرف شنو تسوي. على طول وبدون تفاهم نزل من سيارته ورجع فتح الباب الخلفي وسحل المرة من السيارة. أخذت تستنجد بيه بكل المقدسات اللي عبتها إنه يعوفها على مود ابن، وتوسلت بيه خطية وقالت له ما عندي غير هذا ابني وأني أريد أطلعه بهاي الرجال ما بيه ذرة رحمة، على طول سحبها من الوادي ورماها من فوق على طول 20 متر، ونزل وراها على مود يتأكد انه هي ماتت لو لا، وفعلا شافها مثل الجثة والدم ينزف من جميع أكتارها. فأخذ الفلوس وصعد بسيارته وراح للمدينة اللي كان قاصدها، لأن خاف انه يرجع للجراج ويكشف، لأن تعرفون انه بالجراج عندهم نظام انه ياخذ هذه العبرية يذبهم بالجراج هذاك ويجيب عبرية من هناك ويرجع، يعني الوقت يعرفوه بيناتهم السواق. فخاف انه خاف ينكشف، فراح قصد المدينة قال انه اني اجيب عبرية من هناك ونفس وضعيتي وارجع. المهم راح للمدينة المقصودة وتأخر هناك واخذ عبرية ورجع، ومن رجع سألوه اصدقائه انه انت ليش تأخرت، وكانت حالته حالة من التفكير وقلق جدا. قالوا له عقابا لك انه انت تاخذ هذول الركاب مرة ثانية وترجع نفس المدينة اللي جيت منها هسه. اريدكم بس تركزون وياي شوية. قتل المرة امس بالليل وراح لنفس المدينة وجاب ركاب من هذيك المدينة ورجع للجراج اللي انطلق منه، ومنظمين التاكسي خلوه ياخذ ركاب نفس المدينة اللي اجى منها. اخذ الركاب وياه وانطلق من نفس المدينة ونفس الطريق، وفجأة وهو يمشي بالطريق وقف السيارة وقال لهم انه اني اريد اقضي حاجتي بالقرب من هذا المكان. لكن سبحان الله دائما المجرم يدور حول جريمته، سبحان الله يدور حول جريمته، وقال انه اني بس اريد اتأكد من عدها انه هي ماتت او لا. نزل للمكان اللي رمى منه المرة تقريبا 20 متر لجوا، وهنا كانت الصدمة. هاي المرأة لحد الآن عايشة وتنزف، بس هي تنازع الحياة. يوم كامل هي تنزف ومكسرة تكسير والدم ينزف من جميع أكتارها، وقال لها يا ملعونة انت لحد هاي اللحظة عايشة. فشال صخرة كبيرة على مود يقتلها، أو أول ما شال الصخرة طلعت له أفعى كبيرة سامة، وهاي الأفعى لدغته وصرخ صوت هز الوادي بأكمله، وخلى حتى ركاب التاكسي يسمعون هذا الصوت ويجون ركض على مود يشوفون صاحبهم. لما اجوا ركاب التاكسي على مود يشوفوه لقوه مطروح بالارض بصف هاي المرة، وطاروا بيهم اثنيناتهم للمستشفى. والمفارقة ان هاي المستشفى بنفس المدينة اللي يداوم بيها ابن هاي المرة، وبالطريق سائق المجرم التاكسي فارق الحياة متأثر بهذا، لكن قدروا ينقذون هاي المرأة من النزيف والكسور. واجوا المحققين للمستشفى على مود يعرفون كافة التفاصيل، والمرأة حكت لهم كل شيء بالتفصيل وقالت لهم على قصة ابنها بالكامل. وراحوا اخذوا المال من جيب هذا السائق المجرم، وطلبت منهم حضور ولدها للمستشفى. والمحققين بعد ما سمعوا قصتها قالوا انه احنا راح نتكفل بقضية ابنك وراح نجيبه إليش للمستشفى. وبعدها هاي المرأة راحت بغيبوبة وظنوا ان هاي المرأة ماتت، لكن بعد ما استيقظت من الغيبوبة لقيت ابنها بصف. عرفت ان المحققين تكفلوا بقضية ابنها وتسرح ابنها من الجيش. ويوم بعد يوم تحسنت حالتها واخذت ابنها ورجعت البيت. طبعا قصة نجاتها وقصة موت السائق تداولت كثيرا ذاك الوقت. القاضي يقول سمعت هاي القصة مثل ما سمعها باقي الجيران، واتفقوا الناس اللي مدينتها انه يجمعون المال ويشتروا لها بيت جديد. طبعا المالك الجديد للدار بعد ما سمع بقصة هاي المرة رجع لها البيت، وبقى عندها باقي 300 دينار وباقي المبلغ اللي جمعوا لها الجيران. رجع ابنها فتح الدكان وجدد الدكان وكبره ووسعه وجدد البيت اللي ساكنين بيه من هذا المال، والناس قامت تجي من مكان بعيد على مود يشترون منه. وخلال سنة واحدة توسع شغله وصار من أكبر التجار بمدينته. أما الأولاد فتخرجوا واحد واحد، واحد منهم صار ضابط، وواحد منهم صار طبيب، وواحد منهم صار مهندس، وانفتحت عليهم أبواب الرزق من جميع الجهات. القاضي بالمذكرات مالته يقول بعد ما أنجى الله هاي المرة راح سألتها، يقول قلت لها شنو شعورك لما السائق رماك بهذاك الوادي المظلم؟ قالت له لما رماني أول بداية أغمى علي، لكن لما صحيت وشفت المكان المظلم والحيوانات المفترسة من جميع الجهات تقول إنه أني أبد ما اهتميت، كان كل همي إنه أني أريد أطلع ابني، ورفعت إيدي أدعي الله إنه ينجيني على موت ابني، وظليت أدعي لما أغمى علي مرة ثانية. صحيت ثاني يوم الصبح وإجا السائق اللي رماني نفسه، لما شافني قال لي يا ملعونة أنت لحد الآن عايشة؟ تقول أنا استسلمت خلاص لأن أني ميتة. يا جماعة شوف تدبير رب العالمين بهاي القصة، يعني شيء عجيب. هي ليلة كاملة تنازع الحياة، ليش ما حد شاف؟ تدرون ليش ما حد شافها واجا ياخذها؟ على مود نفس سائق التاكسي يرجع يتأكد منها إذا كانت عدلة أو ميتة ويموت بنفس المكان.
الشغلة الثانية تدبير رب العالمين شيء عظيم. ليش خلى منظمين التاكسي يرجعون هذا السائق هو نفس المكان اللي اجى منه؟ وشنو هذا الفضول اللي عند السائق خلاه يرجع يتأكد منها عدله او مي؟ ولو ما الصرخة العالية كان ما حد سمعه وما حد عنده المكان، ووقع بصف هاي المرة على مود يجون يشوفوه هو والمرة بهذا الليل وينقذوهم اثنيناتهم. اللي صار كل هذا استجابة رب العالمين الدعاء هاي المرأة وقتل قاتلها طبعا، وهاي القصة كانت من الواقع، لكن اللي صار بيها أغرب من الخيال. طبعا بعض الناس اللي قرأوا القصة أو اللي راح يشوفون هذا الفيديو راح يقولون هذا كل اللي صار مصادفة، وأنا أقول مو من المعقول أنه كل اللي صار من المصادفة، ماكو أي شك هذا تدبير من الله سبحانه وتعالى. ويبقى أنتم شنو رأيكم بهاي القصة اكتبوا لي بالتعليقات. وبنهاية هذا الفيديو إذا كنت أحد الأبطال اللي يستمرون وياي لنهاية الفيديو وبعدك ما مشترك، اشترك بهاي القناة وفعل الجرس، وإذا كنت مشترك انطي لايك لهذا الفيديو وعلق لي تعليق حلو، وشكرا لكم.